مرحبا بكم الناس الكل في الحلقة الثالثة من بودكاست Deep Sport Talk. بعد ما كانت الحلقة الأولى مع ياسين بالقايد، حارس المنتخب الوطني التونسي لكرة اليد، الحارس الشاب اللي نتمنى له مستقبل زاهر، والحلقة الثانية اللي كانت مع المعلق والصحفي المتميز أحمد موسى غول المايك. قلنا اليوم أنه في Deep Sport Talk من واجبنا أنه نحكيو على الرياضة النسائية في تونس ونعطيوهم حقهم خاصة، وقررنا المرة هذه تكون معنا ضيفة هي نجمة متألقة برشا، التألق متاعها ماهوش رياضي كهو، وهذا الشيء اللي يميزها. ضيفتنا هي أحسن لاعبة كرة سلة شابة في موسم 2022-2023، وهي في نفس الوقت طالبة متميزة في واحدة من أحسن المدارس العليا للهندسة في تونس، وإن شاء الله نشوفوها مستقبلا ingénieur informatique. عرفناها زادة في ال basket 5 ضد 5، وريناها تألقت زادة في ال basket 3 contre 3. أكيد عرفتونا على شكون نحكيو اليوم، باش نحكيو على ال basket féminin. نعيم عطية، أهلا وسهلا ومرحبا بك، نورتنا نعيم. عسلامة ليس، عسلامة عزيز. C'est un plaisir d'être parmi vous اليوم وميرسي على l'invitation. عزيز، أهلا وسهلا مرة أخرى، منور. مرحبا بك ليس، مرحبا بك ليس، مرحبا نعيمة، منورين بحضوركم. مرحبا بالعبيد اللي تفرج فينا الكل. ان شاء الله نعديو épisode مزيانه، وان شاء الله كالعادة تحصل الفائدة للعباد الكل. ان شاء الله بربي. نحب بالحق نشكر برشا ناس راهو كتبوا لنا des commentaires وشجعونا، ان شاء الله ال qualité نتاع البودكاست تتحسن معنا من هنا لقدام. ان شاء الله يكونوا معنا ضيوف متميزين كما شفتوا مع ياسين، كما شفتوا مع احمد، واليوم زاد معنا ضيفه اللي هي باش تفيدكم برشا بالتجربة نتاعها. وما غير ما نحرقوا لكم المراحل، خليكم معنا ان شاء الله باش تستمتعوا بالحلقة نتاع اليوم، باش نحكيو مع نعيمه خاصة على المعادلة اللي صعيب معناها تحقيقها عند برشا من الناس، اللي هي المعادلة بين النجاح الدراسي والنجاح الرياضي. واليوم ان شاء الله نعيمه باش تفيدنا برشا بالتجربة نتاعها. نعيمه، شنو احوالك؟ الحمد لله، كالعادة قرايه، basket، musculation. نعيمة، عرفناك معناها تبارك الله في ال basket، خاصة في العوام الأخرى، معناها كان عندك بروز في الساحة متاع كرة السلة في تونس، خل كرة السلة النسائية. شفناك توجت بليل مع الزهرة وعملناو التتويج بكأس تونس، مع تتويج مهم اللي هو كما قلنا تتويجك بأحسن لاعبة تونسية شابة في موسم 2022-2023. وفي ال off كنا حكينا زاده، قلت لنا اللي انت كنت بطلة في l'athlétisme زاده، معناها polyvalente ما شاء الله في كل الرياضات. كنت تحكي لنا نعيمة على بداية المشوار نتاعك، كيفاش بديت في ال basket وكيفاش نجمت تخلق المعادلة هذه بين القراية وال sport. بي تنجم تقول دخلت ال basket par hasard. امي كانت prof de sport، عندها صاحبتها قعدت تسالها est-ce que البنات يترينيو ولا لا، انا واختي وقتها نعملوا جيمناستيك. يا اخي قالت لها علاش ليه ما ندخلهمش basket، معناها ها فما شكون يراني، معناتها هو ما كانش entraîneur، juste انسان مغروم يلم معناتها صغار ويقعد يعلم فيهم الكل. كاو قالت لنا هيا مشينا كل، اختي même pas كملت séance وما عجبتهاش الكل، روحت انا ما عادش نحب نروح، c'est bon عجبتني معناها، قلت هذا هو معناها. كاو قعدت نلعب عامتها عام troisième année primaire، لعبت غاديكا في ال terrain، quatrième année primaire centre de promotion مع coach ياسر شيرني وقتها، تسلم عليها برشا. بديت معاها كل شيء، عملت 3 سنين في ال centre de promotion، au même temps جربت ال hand، عملت athlétisme الاكثرية اخر sixième année اول septième année معناها بديت l'athlétisme. لعبت des sports اخرين، اما اللي اكثر معناتها sport هو شدني واللي كملت فيه هو ال basket. نعيمة، بعد تتويجك باللقب في l'athlétisme، حسيت انه عزيز عنده شوية اسئلة تبدلوا، معناها ما همش نفسهم اللي كانوا في script، déjà قلنا سكريبت خليوه على جنب. اما معلومة هذه مهمة، ظهر لي عزيز عنده ما يسأل في الموضوع هذا. اكيد ما كانش في بالنا به الموضوع هذا، ونحبوا نعرفوا bien sûr كيفاش وفقت ما بين ال basket وال athlétisme، كيفاش خليت القراية كيف en parallèle تمشي، شنو هي حكاية l'athlétisme الساعة، كيفاش جات، كيفاش بدات، شنو اللي خلاها تولي championne Tunisie في l'athlétisme 2014 ولا 15، كان ال date قعدت في مخي بالصحيح. به en 2014 وقتها نقرا septième année في ال collège pilote. ما كانش عندي حتى علاقة بال athlétisme ولا خممت اني نلعب sport ولا حتى شيء. Juste بابا كان président وقتها في ال club نتاع ال athlétisme، وكانوا فما compétition par équipe، معناها لازم نقولوا مثلا احنا ستة من الناس وكل واحد يعمل spécialité، من بعد يلموا performance ويحسبوا شكون l'équipe الاولى. Donc مشيت معاهم، شاركنا في ال compétition. انا جيت spécialité نتاعي وقتها 2 كيلومتر، وانا ما عمري ما جريت 2 كيلومتر وما نعرفش كيفاش لازمني نجريهم اصلا. يا اخي بديت ال course، عملت 100 متر vitesse قوية وفي بالي بروحي الاولى فيهم كل شيء، ومن بعد c'est bon، معناها ما عادش نجم، كملتها ماشي ال course. بعد جاني l'entraîneur قال لي راهو يعطيك الصحة كل وعندك potentiel، اما juste حطيت كيما نقولوا في البلاصة الغلطة، ويجا ترينا وكل. مشيت نترينا، عملت poids، vitesse 60 متر و saut en hauteur. وقتها كنت تختار ثلاثة حاجات، وبثلاثة ب les trois performances معناتها يصير ال classement الكل، او كل واحد وحده، ماهيش par équipe. قعدت نترينا ايامات، ما نمشيش ال basket، نمشي ال athlétisme، خاطر كانوا فرد وقت هما، و déjà الوقت الوحيد اللي عندي libre اللي هو بعد 6:30، puisque نهار كامل معدين معناتها في ال collège الكل. كهو قعدت les compétitions généralement ما يتيحوليش معناتها مع ال basket فرد وقت، donc سلكت الحاجة هذيا وكهو جي titre هكاكا معناها. بالضبط نعيمة، خاصة معناها كان في العمر نتاع ال collège برشا ناس معناها ديما تجرب برشا رياضات، ومن بعد الانسان ينجم يحصر روحه، معناها يشوف شنو هي الحاجة اللي هو مغروم بها بالحق وشنو هي الحاجة اللي يحبها. تويك عندي سؤال اخر نعيمه، باش نهرب بيك شوية هوني على ال basket وعلى القراية وكل شيء، بخاطر برشا ناس تعرفك معناها من ال basket خاصه. كنت تحكي لنا على نعيمه البرة من ال basket والبرة من القرايه، شكون هي نعيمه عطية؟ كيفاش توصف روحك؟ به برا من ال basket، نعيمة ناشطة في الجمعيات، في المجتمع المدني، رينيت قبل صغار في ال American School، نشارك في des jeux mathématiques، نحب برشا les animaux، donc ديما street pets نحاول نعاونهم كل شيء، نحب musculation، théâtre، نشارك في des tournois، que ce soit basket ولا autre، foot، ping-pong، اي حاجة معناها. نحب les voyages، voilà. والله c'est très important الشيء اللي كنت تحكي فيه نعيمة، مهم ياسر انه يكون معناها الانسان البرا من ال activité principale، خلينا نقولوا كونك لعبة basket ولا كونك طالب، انه ينشط في المجتمع المدني. شيء ذا كنا زاد حكينا عليه مع احمد في الحلقة الثانية في تجربته مع روتاراكت، كيفاش عاونته في ال carrière نتاعو. نعيمه، كما كنا نحكيو معناها في ال introduction، قلنا اللي انت كنت احسن لاعبه شابه في موسم 2022 2023 في ال basket. ربما حاجة مهمة ياسر لنعيمة في مستقبلها التتويج هذا، خاصة معنويا، شيء اللي يخليك تغزر معناها ال carrière محترمة في العوام الجاية ويزيدك معناها في ثقتك من روحك. وكذلك شفناك نعيمة في ال basket 5 contre 5، كيف كيف شفناك في ال basket 3 contre 3. سؤالي الاولاني نعيمه، كان تحكي لنا على الشعور نتاعك في لحظة التتويج هذاك، وكيفاش معناها tu as réagi في اللحظة هذيك. والسؤال الثاني باش يكون على الاختلاف بين ال basket 5 contre 5 و 3 contre 3 بالنسبة لنعيمه. باهي، السؤال الاولاني، هزينا ال coupe، عطاونا les médailles كل شيء، وبعد قعدت نسمع فيهم يعيطوا نعيمة عطية ومانيش نسمع في بقية الجملة. معناتها قعدت افضل لاعبة شابة الموسم، انا مش قاعدة نسمع، ممكن نسمع مش قاعدة نستوعب وقتها. بعد كي قعدوا يعيطوا لي كل شيء، بالحق معناتها فرحت مش normal وما توقعتهاش معناها جملة الحقيقة، وحاجة ياسر معناتها فرحتني، وبالحق باش تخليني نقدم برشا ونحسها حتى reconnaissance معناها هي انا على les efforts اللي قاعدة نعمل فيهم، ومعناتها فما عباد قاعدة elle apprécie الشيء هذاك وتشوف فيه، معناها مش juste نعرفش كان فهمت. اي بالضبط نعيمة، خاصة معناها الشيء هذا باش نجيو معناها بعديك باش نحكيو على معناتها ال challenges اللي نعيمة تتعدى بيهم، التضحيات الكبيرة باش توفق بين القراية وال basket. Donc التتويج هذاك كان معنويا مهم جدا بالنسبة لنعيمة، خاصة انه معناتها التتويج هذاك هو تتويج للمجهودات والتضحيات الكبيرة اللي عملتها في ال saison هذيك. ومعناها كيما معناتها بخلاف زاد التألق نتاعك مع جمعيتك، شفناك متألقة زاد في ال basket 3 contre 3 و 5 contre 5. كيفاش تشوف الفرق نعيمة بين ال basket 3 contre 3 اللي هي معناها خلينا نقولوا حاجة جديدة علينا في تونس، لما حال عنا peut-être أعوام من 2015 2014 بدينا في التطبيق نتاعها من عند fédération، des stratégies تعملت. شنو رايك في الفرق بينها وبين ال basket 5 contre 5؟ الحقيقة totalement معناتها deux sports، شوفهم deux sports أنا مش حتى totalement différents. معناها نجم تكون joueur طيارة على الاخر في 5 contre 5 ما تنجحش في 3 contre 3، والعكس نجم تكون باهي على الاخر في 3 contre 3 ما تنجحش في 5 contre 5. معناتها ما همش نفس، ما لازمكش تكون عندك نفس les qualités. 3 3 اكثر rapidité، prise de décision. حاجة الباهيه par exemple في ال nombre de fautes، ما عندكش 5 fautes personnelles، اما لازمك تتحمل مسؤوليتك، خاطر تعمل 6 fautes d'équipe يوليو يشوطوا لك deux lancers، تعمل 10 يوليو ياخذوا معاها possession. معناتها انت ماكش باش تخرج اما باش تضر صحابك. معناتها لازمك تخمم، تعرف وقتاش تعملها ال faute، وقتاش تشوت، وقتاش ما تشوتش. الكره ماهيش باش تاقف، معناتها physiquement لازمك تكون حاضر، لازمك قصير طويل لازم تحصر، تعرف تحصر طويل، تعرف تحصر قصير مهما يكون انت طولك. تفكر لعبنا contre كينيا، عندهم joueur كوت 2 متر طولها، مش تعبير مجازي، بالحق 2 متر. قداش مرة نتحط معاه في mismatch معناها وما عندك حتى حل، مش باش تقول لي ما نحصرهاش ولا ما فماش help، ما حتى شيء. معناها لازمك تتحمل ال responsabilité ديك، مش كيما في 5 contre 5 هاو جي help او اعمل faute وما فيهاش ميسالش و quatre fautes d'équipe. فهمتي شنو نقصد؟ معناها اكثر زاده tactique، اكثر عندك 12 secondes كهو لازم تاخذ فيهم ال décision نتاعك. ما عندكش خرجت الكوره، ما فماش remise en jeu لا حتى شيء، check ball والعب، يحلوا لك على ال corner. معناتها لازمك ال un contre un ما تخسروش ال duel هذاك، معناتها ما يتعديش بيك، ما يفوتكش، وتحاول ما تعملهاش ال faute كما قلنا الكل. معناها راها اصعب هنا الحقيقة من 5 contre 5. Les temps morts كيف كيف، 10 دقائق على بعضهم، عندك un seul temps mort 30 secondes هكا، donc ماكش باش ترتاح. Les changements واحد بركة يرتح على صحابه. معناتها اصعب برشا من 5 contre 5، اما en même temps فيها برشا جو، برشا ادرينالين، وماهيش ديما ماهيش expected معناتها résultat، مش كيما في 5 contre 5 مثلا 20 points مازال quart-temps، presque تقول c'est bon تحسمت. في ال 3 3 اول ماتش نتفكر في championnat arabe لعبناه contre الاردن، خاسرين 8-1 ظهر لي ومازالوا 5 minutes، معناتها وال panier تحسب 1 point مش حتى 2 points، رجعنا ربحناهم 21. معناها يعني هكا كلها des détails وكلها كل شيء يتلعب في سكوندات بالحق، ومخ اكثر منها كيما نقولوا physique وكل. بالنسبة للناس اللي ما تعرفش الفرق بين ال basket 3 contre 3 و 5 contre 5، عزيز بحكم لعب زاد قبل في 3 contre 3 و 5 contre 5 ينجم يعطيكم شوية توضيحات على les deux différents styles تاع ال basket. باهي، كما قالت نعيمة، 3 contre 3 الحقيقة c'est tout un autre sport بالنسبة ليا، كيف كيف un sport très différent من ال basket 5 contre 5. باش نفصلوا شوية للعباد، c'est un sport اللي تلعب على demi-terrain كهو، وين ال score ينجم يقف اذا كان يوفى الماتش، اذا كان ال score يوصل 21 والا يمشي بالوقت. معناها فما deux manières باش تشوف فيهم الماتش. تنجم اذا كان وصلت 21 راك تربح ويوفى الماتش، ما يكملش الوقت بتاعه. قالت نعيمه اللي هو c'est un sport physique، على خاطر كيما ال basket، مش كيما ال basket 5 contre 5 ال chrono يقف، في 3 contre 3 ال chrono يقف اقل، حتى في les lancers francs ساعات ما يقفش، يقف كان في les lancers francs تاع اخر الماتش ainsi de suite. Donc فما اكثر physique، اكثر تعب. في ال basket 5 contre 5 هكا transition défensive و transition offensive، وين الكره باش تمشي من شطر لشطر، الجوارات يلقاو وقت باش يتنفسوا شويه، alors que 3 contre 3 كيما نقولوا الحبل على جراره، ديما اللعبة تدور، ديما اللعبة تجري. الشيء اللي يخلي مش كيما العباد تتصور، العباد تتخيل خاطر اقل espace هذاك sport ما يتعبش، alors que بالعكس السوفل نتاعك بالحق ما تلقاش في ماتش نتاع 3 contre 3 par rapport اذا كانك مستانس بال 5 contre 5. C'est un sport اللي tactiquement زاد صعيب، على خاطر ما عندكش برشا مساحات، ما عندكش برشا espace. Déjà ما نعرفش كان توافقني الراي نعيمه، ما نحس terrain تاع 3 contre 3 اصغر شوية من 5 contre 5 déjà، و en plus de ça les combinaisons وكل شيء لازمك t'adaptes les situations باش تلقى اقل espace، تلقى اقل وقت نتاع لعب، 12 secondes في عوض ما 4 secondes لل attaque. Donc لازم تلقى les solutions بطرق اخرى باش توصل لل panier ولا باش تشوت. ونفسر كيف كيف حكاية ال mismatch اللي حكيت عليها نعيمه. ال mismatch هي la situation في ال basket اللي يلقى فيها روحه joueur قصير في ال taille مع joueur اطول منه، وين ال joueur اللي اطول منه ينجم اذا كانوا قريب من ال panier يستغل ال situation هذيك باش يماركي facilement، والا اذا كان ال joueur القصير بعيد على ال panier نجم يستغل la rapidité نتاعو باش يمشي driver ي pénétrer نقولوا احنا لل panier بك ال joueur الطويل هذاك. وال 3 contre 3 تخلي برشا mismatch، ال mismatch يصير ب façon اكثر برشا في ال sport هذا، على خاطر bien sûr ما فماش l'aide défensive. ال défense تلعب à 2 و à 3، مش كيما تتلعب à 5 وين العباد الكل تعاون بعضها، ما ينجموا يصيروا des changements au cours de la défense. Donc الشيء هذا هو اللي يخلي ال sport هذا c'est un sport particulier، ما عندوش برشا من اللي ولا مشهور اكثر في العالم الكل et surtout في تونس، وقاعد ياخذ في ampleur كبيره، وقاعد قاعدين حتى في دول اخرين يولي فما des joueurs destinés 3 contre 3، des joueurs destinés 5 contre 5. Il y a même des idées ولا des réflexions على انه تولي فما fédération وحدها نتاع 3 contre 3 في بعض الدول. Donc sport هذا نتصور مازلنا باش نراو منه برشا حاجات، sport يفرج، sport تحفون. بالنسبة ليا 5 contre 5 يقعد جوها وحده، je préfère 5 contre 5، اما bien sûr كل حد و les préférences نتاعو. Donc sûrement c'est un sport اللي باش نفرحوا بيه، باش نتفرجوا فيه. نعيمة، بعد ما عرفنا parcours ك في ال basket، عرفنا المسيرة بتاعك، تتويجاتك، كان تحكي لنا شوية على نعيمة l'étudiante ولا التلميذة، parcours ك في ال collège، في ال lycée، نعرفوك بنت lycée pilote نابل، وبعد كان تحكي لنا زادة surtout على ال challenge الكبير اللي هو l'INSAT. باهي، بديت الحكاية في ال septième، في sixième année عديت concours، نجحت pilote. ما كنتش نعرف شنو برشا ال pilote، خاطر ما كانش عندي شكون اكبر مني ولا des صحاب معاه معناتها يقرا pilote، donc كانت expérience جديدة على الاخر بالنسبة ليا. كهو مشيت 7 سنين في ال pilote، نعمل navette، نسكن في قرمبالية ونقرا في نابل، donc نعدي نهار كامل غاديكا. عملت صحاب جدد، تعيش معاهم، تولي معناتها عائلتك، تشوفهم أكثر حتى من عائلتك. الحقيقة جو في ال collège و lycée pilote حاجة top على الآخر، ومن أحسن les expériences اللي عشتهم في حياتي. ولتوا صحابي هما صحابي هذوكم معناتها القراب، و profs اتي لتوا معناتها en contact، كل شيء. Par rapport ال basket ما كانتش سهله، puisque معناتها نعدي نهار كامل غادي، والبنات صحابي كانوا يترينيو في ال pause بينات نص نهار وماضي ساعتين، donc كنت لازم نلقى كيفاش نترينا و en même temps ما نجمش نترينا معاهم. Donc كيفاش كانت solution؟ اني نترينا مع الولاد اللي هما يترينيو بعد 6:30. Donc من البوس نهبط طول في salle basket، تجيب لي امي sac بتاعي حاجة ناكلها وندخل نترينا مع الولاد. تعديت هكاكا معناها الكل. كهو بعد في الباك بديت شوية متاع زعما نلعب زعما ليه، وكي يبداو يخوفوا فيك واللي تضيع 6 سنين pilote اللي قريتهم باش يطيحوا في الماء وكيفاش تكمل تلعب وكل، اما quand même قعدت نلعب وكل. Bon، جات الكورونا هي قصت بعضها في مارس. كهو عدينا الباك، جبنا INSAT، وبديت رحلة في ال INSAT. عملوا لي MPI، معناها كان عام surtout mentalement بالحق تحت الصفر، معناها prépa physique ما تعرفش على روحك شنو باش تتعدى. من العام الاولاني تختار filière، معناتها عادي كيما تجيب filière انت حاجتك بها كيما تجيب filière اخرى، لازمك تجيب من 25% الاولانيين باش ال filière اللي انا حبيت عليها، لازم نجيب من 25% الاولانيين باش ناخذ لها. العام الثاني لازمك تجي من 70% الاولانيين باش تتعدى cycle ingénieur وما تعديش technicien supérieur. معناتها كان نقولوا ما جيتش تعدي technicien supérieur، on dirait معناتها ما جبتش هكا 17 ولا 18 في الباك، و معناتها عبارة بحق ضيعت معناها اللي عملته، à moins que بعد باش ت rattraper وتكمل cycle في بلاصة اخرى. حسيلو الحمد لله تعديت، معناتها ça va، معناها نقزناها، خذيت ال filière اللي حبيت عليها، تعديت cycle ingénieur، وتوا quatrième année génie logiciel في ال INSAT. بارك الله، معناها parcours ملهم لاي شاب واي joueur ولا joueuse تونسيه. معناتها c'est très important انه تكون مركز على ال basket، ما تسلمش في الحلم نتاعك في ال sport، basket ولا غيره من الرياضات الاخرين. وراه فما برشا كلام نسمعوه انه سيب عليك من l'entraînement، عامة الباك. وفي غير الباك، معناها que ce soit انت في الباك ولا في l'université، معناها فما عقلية معناها عند برشا ناس و malheureusement عند برشا des parents زاد اللي يجبدوا ولادهم من ال sport ولا من الحاجة اللي يعملوا فيها، خاطرهم هما يخموا اللي الشيء هذاك يعطل فيهم على القرايه، or que بالعكس تنجم تكون énergie باهيه لل joueur، défoulement يخليه معناها يبعد على ال stress نتاع القراية وكل شيء، وتعاونوا حتى في les résultats نتاعو في القرايه. نعيمة، عندي سؤال. قداش moyenne ك في الباك؟ 1701. اللي هي sûrement bac maths. bac maths، اي. نعرفوا الناس الكل اللي bac maths c'est parmi les spécialités اللي ماهيش سهلة برشا، اللي parmi اصعب. ثلاثة ظهر لي معناتها فما point commun بيناتنا، اللي ثلاثة احنا bac maths، وبيناتك انت ونعيمه فما point commun اخر اللي زوز ولاد lycée pilote، انت في ايوه، باش نحكيو عليه الموضوع هذا. D'ailleurs علاش سالتها على ال moyenne نتاعها؟ باش نقول اللي بالحق ماهوش impossible انه انسان يعمل lycée pilote ولا collège pilote ويعمل parcours نتاع قرايه développé ولا كاسح ولا فيه niveau مش خايب ويعمل معاه carrière sportive. OK، فما برشا صعوبات، فما برشا حوايج اللي تنجم تعطلك، اما quand même au moins الى حد ال niveau نتاع الباك الحكاية هذه possible برشا. وهنا نحب نخلي un message صغير quelque soit للتلامذه، للصغار، ل les parents، للمسؤولين، les entraîneurs: خليو العباد تقرا وتترينا. راهو العبد كيف يقرا ويترينا، اول حاجة القراية تحلو مخه لل basket، وال basket تفرهدوا باش يقرا خير وتبعدوا على اي حاجة اخرى يحب يعملها hors القراية اللي تنجم تكون عنده des dérivés خايبين. Donc au moins الوقت اللي عنده فارغ بعد القراية يمشي يعمل فيه activité كيما basket ولا كيما اي sport اخر ولا travail associatif ولا اي حاجة من الحوايج تعمل فيهم نعيمه. حاسيلو يلقى روحه بالحق في les résultats نتاعو نتاع القراية من بعد beaucoup plus performant، نافح، عامل كيف، حتى كيف يقرا يقرا بالباهي، ينجم يركز، حتى من بعد كيف يحب يرتاح يلقى الوقت نتاع الراحة نتاعو، l'effort الزايد اللي عنده ça y est حطه في l'activité sportive هذيك، كيما نقولوا احنا في العربي باش يتهد يمشي يرقد. معناها بالحق نحب à travers l'expérience نتاع نعيمه ولا حتى l'expérience نتاعي اللي قريت lycée pilote وقعدت نلعب حتى بعد الباك، نشجع العباد انه ils hésitent pas انه تخلي صغارها يقراو، وانه العباد تمشي تقرا وتخلي en même temps ال carrière نتاع ال sport نتاعها. راهو حطوا في مخكم اللي حتى واحدة متعطل الاخرى. بالضبط عزيز، كلامك في بلاصتو، كلام مهم برشا. ان شاء الله surtout ال message اللي قلته يوصل ل les parents، خاطر راهو في عمر 15 14 les jeunes بصفة عامة ما عندهمش القوة انهم ولا l'autorité انهم هما اللي ياخذوا les décisions نتاعهم. Généralement les décisions يجيو directement من عند الوالدين، donc وعي الوالدين ب l'importance نتاع ال sport هو اللي يخليهم بالعكس يحافظوا على اولادهم، حتى كان ولادهم ينجموا يوصلوا un certain moment يتقلقوا من l'environnement نتاع القراية ويمشي حتى في مخهم اللي sport ينجم يكون يعطل فيهم. بالعكس لازم يشجعوهم ويوعيوهم باهمية ال sport وانه ينجموا يوفقوا بين زوز حاجات. ونحب نسال حاجة اخرى لنعيمه par rapport lycée pilote، l'environnement نتاع lycée pilote، نعيمه كيفاش عشتوا؟ بالحق expérience ما بالحق احسن expérience في حياتي هي lycée pilote. معني اصحابي من ال septième année لل bac نعيشوا مع بعضنا، ناكلوا مع بعضنا، نفطروا مع بعضنا، نقراو مع بعضنا. Prof ات on dirait فماش كال relation تاع prof وتلميذ، معناها باش يبدا يحكم فيك ولا اعمل ولا حاجه. بالعكس معناتها كلي تحسوا تقول هو بوك ولا امك غاديك، تستحق اي حاجة تمشي لهم. بالحق ال pilote عندنا حتى كل معناتها الغناء نتاعنا جونا طنبور كل نهار سبت. بالحق معناتها عائلة وحاجه شفت انا مثلا في neuvième كان ما نجحتش pilote ممكن راهي حياتي ماهيش هكا، راني ممكن بالحق ما نعرفش شنو كان نجم يصير فيا معناها. اما بالحق معناتها ال pilote حاجة top على الاخر على الاخر على الاخر. وبحاجة اخرى زيادة، فما برشا اللي ينجحوا ولادهم pilote يقولوا لهم ليه وما تمشيش وتتحرق في ال pilote وال rythme قوي. ليه؟ راه خليه يمشي، كان هو تحرق بالرسمي ولا ما مشيتش تو وحده يرجع معناها، ولا حتى ما يجيبش arithmétique تو يرجع. اما انت تحرموا من expérience كيما هكاكا. بالحق برشا عباد كانت لهم معناتها بدلت لهم حياتهم ال pilote، كان هو في ثنيه ولا في ثنيه اخرى. معناها الجو نظيف، ال prof ات تجمع عليهم، القراية معناتها تحط. في concurrence، انت déjà في niveau باهي، ما تنجمش ما تقراش، ما تنجمش تكون ماكش معناتها نص نص. كل شيء باش يخليك مرتاح انك باش تقرا وباش تعمل جو en même temps. وبالحق معناها نشجع على الاخر على l'expérience تاع ال pilote، وان شاء الله اي واحد يحب يمشي pilote ان شاء الله يخلط. الحقيقة je te rejoins نعيمه في فكرة lycée pilote، في فكرة surtout lycée pilote بدل لي حياتي، خاطر اني personnellement كيف كيف lycée pilote بدل لي حياتي، وكان ما مشيش lycée pilote كنت نجم يكون عندي منحى اخر نتاع ال gestion carrière نتاعي الكل، que ce soit في القراية ولا في حوايج اخرين. نحب نكمل نسالك انت وبعد نزيدو نحكيو في débat lycée pilote والقرايه والكوره ainsi de suite. تعرضت لنوع من التنمر ولا حتى لو كان بالفدلكه معناها في العالم تاع الكورة وقت اللي انت كنت parmi les seules personnes اللي عندهم niveau نتاع قرايه باهي ولا يقراو في lycée pilote ولا حاجة؟ تعرضت للتنمر الحقيقه، surtout في ستاجات نتاع l'équipe nationale. في ال lycée كانوا les stages مش ديما في العطله، معناتها تنجم في وسط القراية يجيك stage وانت تلقاك تعدي devoir مثلا double في stage ولا حاجه. donc انا كنت نهز معايا قرايتي وكنت راني قرايه، معناتها كلي نجي الاولى الثانية معناها قرايه. ايوه الحكاية. مش juste نجيب ما نعرفش معناتها 14 نقول c'est bon معناها ça va، لازمني معناتها نجيب بالكدا. donc نهز معايا قرايتي هاو في الليل يبداو البنات قاعدين هكا يضحكوا ولا يلعبوا في الاونو ولا حاجه، وانا تلقاني نقرا. تي هاي معناتها اتيكيت تقرا ولا القراية ولا فهمت ال pilote ولا شنو. donc اي معناها حتى في صحابي انا معناتها ولاد حومتي وكل شيء كلي ديما تقرا درا شنيا ال pilote معناتها ديما تسمعها كل يوم معناها الجملة هذيك. هوني بالعاني سالتك السؤال هذا خاطر je connais très bien l'expérience هذيك وكل، ونعرف اللي احنا malheureusement ما عندناش environnement يشجع برشا على القراية en dehors du lycée pilote. معناها كي تخرج انت مع اصحابك اللي ما همش في lycée pilote، malheureusement القراية كيما نقولوا احنا elle est mal vue شوية ساعات، ولا العبد اللي يقرا نغزولو على جنب، علاش انت قراي وعلاش تجيب في des moyennes باهين وشنو باش تعمل بها القرايه، وكمل عندك الكلمة نتاع تي لا القراية ما توصلش، وهاك عندك ال basket ولا هاك عندك درا شنيا ولا فك عليك ولا هاي نعملوا كل حاجة الاخرى ولا ainsi de suite. ولهنا حبيت معناها je te félicite اول حاجة على l'enthousiasme نتاعك وقداش حبيت تقرا وقداش صبرت باش تقرا على حساب bien sûr الوقت اللي كنت نجم ترتاح فيه ولا تلعب فيه مع اصحابك ولا تعمل فيه اي حاجة اخرى. وحبيت نحكي شوية على l'importance تاع الحكاية هذيا، انه بالنسبة للعباد الكل راهو القراية مازالت تتوصل quand même، مازالت حاجة باهيه، واذا كان عبد عنده فرصة انه يقرا وانه ينجم ينجح في القراية pourquoi pas معناها. وهنا وين يجي الدور نتاع lycée pilote، وين الحقيقة personnellement عاوني برشا. نقول فما حكاية نتاع entourage. الحقيقة اذا كان واحد من الناس اذا كان ما مشيش lycée pilote كنت نجم نكون في اي entourage اخر اللي ما يخلينيش نكمل نجيب moyenne باهيه في الباك ونجيب faculté باهيه هوني في فرنسا ولا حتى في تونس كيف كانت عندي l'orientation من الاول. Donc بالنسبة ليا l'entourage اللي يحطك فيه lycée pilote اللي يخليك في مع عباد اللي كلهم بيتشجعوا على القرايه، كلهم يقراو، كلهم يحاولوا ils se poussent باش كما بالضبط يصير في الجمعيات، معناها كما العباد elle se motive باش تمشي ترينا باش تعمل résultat باهي في ماتش وباش تربح وكل، نفس الحكاية هذيك تصير في lycée pilote على خاطر القراية وكل. ce qui fait اللي هو بالحق c'était un environnement اللي ماهوش خايب جملة واللي كيف كيف نشجعوا عليه العباد، معناها اللي نجم يمشي له بالحق ما يخممش مرتين كما نقولوا احنا معناها. اي عزيز، كلامك صحيح بالضبط، اما زاد في نفس الوقت معناها l'importance نتاع القراية و l'environnement انا من رايي ماهيش مربوطة كان بال lycée pilote، معناها نجموا حتى في les lycées étatiques وكل شيء. معناها الاهم حاجة انك تختار، تعرف tu sélectes الاصحاب الباهيين اللي هما باش يحسنوك وتعاونهم ويعاونوك وكل شيء. وانت الياس واحد من les exemples هذوما، معناها كنت تحكي لنا l'expérience نتاعك زاد كيف كيف. bien sûr، اي صحيح والله l'expérience في ال lycée étatique معناها OK، بحكم انا خويا قرا زاد في lycée pilote نابل، سلم عليه. وكان يلعب basket زاد اخوك. وكان يلعب basket زاد، لعب حتى في l'équipe nationale نتاع les jeunes وكل شيء. donc كنت نعرف معناها شنو lycée pilote وشنو lycée étatique، خاطر انا كنت معناها في lycée étatique. الحقيقة الاختلاف كيما انت كنت تحكي هو في lycée étatique باش تقابل العباد الكل، معناتها باختلاف. باختلاف التفكير نتاعهم، باختلاف الاعمار. معناتها généralement تنجم تقرا مع عبد اكبر منك بعامين، 3 سنين، donc هذاك c'est un détail مهم. Donc le plus important انك تكون راكز. وراهو بالحق اهمية الاحاطة بالتلامذه في les lycées مهمة جدا، خاطر في عمر ال 15 و 16 العمر نتاع الانسان يبدا يفرفط هكا شوية وكل شيء، كيما ينجم يشد الثنية الصحيحه، كيما ينجم ينحرف على اليمين وعلى اليسار. Donc c'est très important انه تكون فما احاطة وانه الانسان يختار اصحابه معناها بالباهي. وبالنسبة للعلاقة بال sport، الحقيقة حتى في ال lycée étatique معناها فما généralement تفاهم من الاداره. انا نتذكر معناها قبل كي كنا يبدا عندنا ماتش نهار سبت ولا déplacement او كل شيء، تبدا معناها يبداو المسؤولين الكل في بالهم هكا، وينكم، وش عاملين وكذا، والولاد رانا في بالنا وغدوه بيه معناتها مضمونه، وفما التشجيع، فما معناها الظروف الباهيه. اما يعني باش ما نطولش، باختصار نرجعوا لكلمة اختيار الاصحاب بتاعك في العمر هذاك مهم، خاطر انك تخالط مثلا des sportifs وعباد باهيه ماشية في طريق باهي، donc انت automatiquement باش تشد ثنيه باهيه. كان تحب تخالط جماعة على اليمين وعلى اليسار، donc باش فما امكانية كبيرة انك تتبعهم، وشيء ذا ما نحبوش نشوفوه عند les jeunes. Donc نعاود نذكر اخر مرة معناها باختصار أهمية الإحاطة النفسية خاصة والتوعية للتلاميذ في العمر هذاك مهمة ياسر. وهنا الحاجة هذه اللي ماهيش من مسؤولية التلميذ وحده، خاطر مالو الا mineur وما ينجمش ديما il prend les bons choix. هذه زعما مسؤولية les parents، مسؤولية حتى المسؤولين نتاعو، les entraîneurs نتاعو في ال sport، اللي هما كيف كيف ينجموا، خاطر في العمر هذاك ما همش كان مسؤولين ومدربين، mais هما مربين فرد وقت، ومع عباد اللي باش يحاولوا يحيطوا بك ال groupe هذاك، بك المجموعة هذيك، باش يحاولوا ينصحوهم، باش يحاولوا يعلموهم كيفاش يعيشوا، يعلموهم اللي اختيار l'entourage راهو مهم، يعلموهم اللي هذوما نقولوا احنا ال basics نتاع الحياه، وخاصة في العمر هذاك نتاع l'adolescence. ولهنا bien sûr ديما نداء للعباد الكل انه تركز مع les détails اللي كيما هذوما، خاطر ساعات on les laisse à côté، ما نفيقوش بهم. Donc نحاولوا نركزوا معاهم ونحاولوا نعطيهم اهميتهم باش نجموا في الاخر نلقاو شباب واعي اللي نجم ينجح في قرايته والا في ال sport نتاعو، واللي نجم يعمل des carrières باهين، quel que soit في اي حاجة يحب يتوجه لها في الاخر. بالضبط يا عزيز. نعيمة هي l'invitée نتاعنا، خلينا ناخذ رايها هي اكثر في المواضيع. نعيمة، في الحلقة اللي فاتت كان معنا أحمد وتعرفنا على غول المايك والطقوس نتاع غول المايك قبل الماتشوات وقبل المباريات. أنا زادة معناها قبل كنت عندي طقوس نتاعي قبل مثلا، هكا هي idée في المخ تضرب معناها هكا، كنت ديما نحب اخر كره في l'échauffement احنا نماركيوها هكا، نستفايل بها بالخير ونقول لي شنو الماتش. نعيمه، كنت تحكي لنا انت على الطقوس اللي تعملهم، خاطر نتصور اي joueur هكا عنده الطقوس الخاصة به كان نجمو نسميوها. باهي، نجم نحكي على الطقوس نتاعنا في 3 3. قبل كل ماتش بعد l'échauffement juste نقفوا احنا en carré هكا مقابلين بعضنا، لازم انا مقابله عبير وعبير مقابله نور، نقراو الفاتحة ولازم انا نكمل اول وحده. بعديك il suffit، c'est bon معناتها دخلنا وكل، فما بنك فيه كرسي بركة، لازم عبير juste تقعد اول وحده على الكرسي هذاك وتشرب الماء، ومن بعديك c'est bon نجمو نبداو نلعبوا الماتش نتاعنا، وبقدرة ربي رابحين. تعرف قبل ولا اخت تفدليك، قبل معناها كنت نفكر اللي معناها عندي مشكلة نفسية ولا ذهنية ولا اللي هو كي معناتها نخمم هكاك. من بعد بشوية بشوية عرفت اللي كل joueur ولا كل athlète عنده طقوس الخاصة به. انت عزيز ما عندكش حاجة تميزك؟ اي عندي الحقيقه. احكي لنا، احكي لنا، خلينا نتعرفوا على الطقوس. حلوة كلمة طقوس. اي هي اليوم نعيمه هي ضيفه مش عزيز، ما ميسيش. كانت عندي اغنية نسمعها قبل كل ماتش. الاغنية هذيك je la fixe في début saison، كل saison عندها اغنيتها، والاغنيات بالحق au fil des saisons نلقى روحي عملت انواع نتاع اغاني مختلفين، معناها كيما نهار تلقى فيروز تغني، كيما نهار تلقى اغنية نتاع راب، كيما نهار تلقى اغنية نتاع virage، اغنية نتاع motivation، اغنية بال anglais. ما نعرفش علاش هكاك مشات الحكاية هكا. عندي كيف كيف نلبس الكلاس اليمين قبل اليسار وسبيد اليسار قبل اليمين. ما نعرفش علاش مشيت كيف كيف الحكاية هذيك عجبتني، مشيت معايا خليتها هكا. هذوما الحوايج اللي fixes اللي نجم نحكي عليهم، البقية خليهم نتحفظ. نرجع لك نعيمة باش نحكيو اللي الطقوس هذوما اللي كان احنا سميناهم طقوس، لما les rituels اللي عملوهم الملاعبيه والمسؤولين المدربين وكل والمعلقين كيف كيف قبل الماتشوات. نذكروا اللي خونا احمد موسى يمس الحيوت مثلا. نحكيو انه les rituels هذوما هما ماشيين في اطار التحضير النفسي للماتش، ولا انك عبد tu te mets en situation، تحط روحك في ال position نتاع السير اني مركز نلعب ماتش. كنت تحكي لنا انت كيفاش تتعامل مع تحضيرك النفسي هذاك لل match، كيفاش تحضر روحك mentalement à part les rituels هذوما، فماشي صعوبات واجهتهم نفسية surtout في التحضير لل match ولا في التخمام على ال compétition ولا حاجة هكا. نحبوا نعرفوا اكثر، ندخلوا اكثر في العالم نتاع نعيمه في ال côté mental هذاك. نخليوك الكره عندك تحكي لنا. بالحقيقة هو معناتها كل شيء مربوط ببعضه كيما نقولوا. par exemple انا عندي ماتش نهار السبت، مش نهار الجمعة باش نبدا نخمم فيه. تلقاني من نهار الاثنين ولا نهار الثلاثاء نعرف contre شكون باش نلعب، وين باش نلعب. donc تلقاها على جمعة كاملة programme مثلا d'entraînement musculation يتبدل suivant معناتها وقتاش نلعب. mentalement نحاول كان عندي قرايه ولا حكاية ديما اول الجمعه، معناها باش ما نقعدش بعد هكا pressée وعندي خدمة لازمني نكملها و même temps عندي ماتش، وانا surtout لازمني نرقد بكري في معناتها ما نفوتش نوصل لي généralement، معناها sinon معناتها نولي نتقلق. وعندي 7 8 سوايع نوم، كل ما رقدتهمش راني ما نمشيش نقرا 8، المهم نكملهم. معناتها هي نشوفها انا mode de vie، معناها انك ماكش juste ال match هذاك ماهوش devoir هو باش تريفز له معناها وتدخل تعديه، اما بدنك يستانس ب rythme معين نتاع نوم، نتاع ماكله، نتاع entraînement، نتاع récupération. حاجة نعملها par exemple كل جمعه هو les bains de glace، معناها كل جمعه لازمني نعمل في وسط الجمعة bain de glace، حاجة مهمة على الاخر. mentalement زيد نشوف انه كي تبدا physiquement حاضر، ال mental باش يتبع. تبدا محضر روحك les scénarios الكل، تعرف l'adversaire شكون، متفرج على ماتشويت، surtout الحاجة ذي في 3 contre 3 يهبطوا، معناتها تبدا تعرف شكون هم les équipes وكل. تبدا نبداو نلوجوا على اليوتيوب على highlights نتاع جواريت، قص منا، مشي منا، يشوت كذا، معناتها نقراوه الماتش قبل ما نلعبوه، نعملوا des visionnages. حاجة هذه تخليك انت كيما نقولوا حاضر، معناها الخوف يولي ينقص. انت base باش تخاف، باش تستريسي وكل شيء، اما قد ما تبدا محضر، قد ما تبدا عارف شكون l'adversaire، قد ما تبدا منظم، معناتها مريكوبيري بدنك ماهوش تعب، خاطر بدنك يتعب مخك automatiquement ما عادش يجاوب. قد ما تكون مرتاح معناها وتشوفها معناتها ça va، وكل ماتش معناتها يبدا يتبع في خوه كيما نقولوا كل شيء. وقتاش تصعب اكثر؟ كي يبدا match coupe par exemple، غلطه فيه c'est bon، وقتها زاد الدور نتاع اصحابك نتاع les coachs وكل هما اللي باش ينكادريوك اكثر. par exemple عملناو ال match ال finale، جمعة ال finale وقتها نترينيو في رادس، كنت ندخل لها نتفرج السالة وقتها، أول مرة ندخلها باش نلعب، معناها أول entraînement العباد ترينا وانا هكا عينيا في السالة نتفرج، معناها وقداش هي قداشها كبيرة يا ال vue من هنا وكل. وقتها coach عطيل جمعة كاملة معناها ça va، خايفة، درا شنو، معناتها كل entraînement يبدا يحكي معايا. معناتها rôle كبير، صحابي كيف كيف بتفدليكا، معناها يبداو ما يحسوكش اللي انت ما يحسوكش اللي هما شالقين بيك stressée ولا خايف، اما يبداو يفدلكوا معاك، معناها لين يخليوك معناها في الجو وكل. donc لهنا دورك انت كيفاش تستحفظ معناتها على روحك وتنظم روحك وكل شيء، اصحابك زيدا، l'entourage نتاعك، voilà هذا هو معناها. كان نزيدو نديفلوبيو اكثر نعيمه، انت حكيت لنا توا plus ou moins على ال partie pré-match généralement، كان زدت تحكي لنا شوية على ال côté mental في وسط الماتش. يعني كيما نقولوا نجم انسان اليوم عمل entame de match خايبه، عمل trois fautes في وقت قصير، ضيع الشوطه الاولى. هذوما حوايج اللي ينجموا يصيروا généralement في اي ماتش عند اي joueur. هنا نعيمه كيفاش تتعامل معاهم les situations هذوما mentalement؟ بي انا نشوف الحاجة ذي بال expérience، معناها كل ما تلعب اكثر ماتشويت، كل ما تلعب اكثر عوام، كل ما تبدا تتصلح الحاجة ذي. par exemple انا 3 سنين 4 سنين التالي نتصور روحي عادي في ماتش نضيع الشوط الاولى الثانيه، ندخل بعضي واليوم ما مشيتش وماهوش نهاري و c'est bon. معناها. توا لي ضاعت الاولى الثانيه، عادي، في ال statistiques ماكش تلقى روحك عامل 100%، اما لا غالب، ضاعوا في الاول، ما كي كانوا نجموا تماركي من الاول وتضيع في الاخر، معناها حاجة عاديه. juste لازم حاجة معناتها مهمة برشا، انك ديما تتعدى l'action اللي بعدها. c'est bon، انت ما تنجمش تصلح ال passé، تعدى، c'est bon، لازمك تعيش ال présent بتاعك. معناها انا ضيعت، عملت turnover، اي كيفاش باش نصلحو؟ كيفاش باش نرترابيها الحاجة هذيك؟ في ال finale وقتها، حتى في مرة match ال finale الاخراني، معناتها عملنا des turnovers اللي انا عملت مثلا deux fautes ظهر لي في ال premier quart-temps، وقت خرجت قعدت لي برشا في ال deuxième quart-temps برا، وقعدت هكا معناها تقعد مهمش وكل، اما en تقول باهي c'est bon، تعاملوا هما، شنو لازم نعمل كي ندخل؟ نحاول ما نعملش ال faute الثالثة والرابعة والخامسه، معناها ولا نعملهم في وقتهم au moins. معناتها لازم ديما مخك تحاول، c'est bon، action تعديت، c'est bon، تعديت c'est تعديت، معناتها ماكش باش نجم تبدلها. ما تبقاش تتحسر، يا ليتني، شبيني ما عديتش passe، شبيني ما ندري شنو. ولهنا زاد نرجع زاد لل rôle زاد نتاع l'équipe، خاطر ينجم انت تقول c'est bon، معناتها تعديت، يجيك صاحبك: شبيك ما مديتليش passe؟ يبدا انت ماشي ويقول لك: شبيك وشبيك ما عطيتنيش هذيك، شبيك هذيك؟ التنغنيغ كيما نقولوا، معناتها يولي انت حتى كانك mentalement معناتها جوك باهي باش تتاثر، معناتها تحب ولا تكره. معناها هي الزملاء نعيمه في l'équipe هكا، تعرفوا ايش قالت عليكم صاحبتكم. لي لي والله صحابي عز الناس معناها، اما لا فلكم bien sûr. حاجات تصير، اما حاجات تصير وهما وينجم يخسروك في ماتش، حاجات كي من هكا. راهو بالحق معناها joueur يخرج، يوصل كيما نقولوا احنا بلغتنا يخرج من الطرح. مش معناتها يخرج من الطرح، معناتها يولي ما عادش concentré، يقعد يخمم ديما وش بيني وما عملتش ما شنيا، وش بين l'entraîneur خرجني وكل شيء. نتفكر زيد عملي وقتها اول ماتش معنا coach غطيل، هو جاي في اخر saison، كنت نلعب، معناتها نلعب rentrante، نلعب برشا وقت وكل. كي جا هو ما ترينينيش برشا عنده كل mi-temps كامل، 11 طفله لعبوا، انا ما لعبت الجمله. يقول القايل كنت نجم وقتها c'est bon، معناها ما دخلنيش ونبدا نبكي و ça y est. اما هو كي دخلني في ال deuxième mi-temps معناتها كونفيرميت، malgré لي انا كنت معناتها ما لعبت جملة وما كنتش من النوع اللي ما لعبش، معناتها حاجات كي من هكايا. donc نعيمة، في اطار التحضير النفسي والتعامل النفسي مع الماتشوات، فما حاجة مهمة برشا اللي تاثر على نفسية الجوارات، surtout في وسط الماتش كما كنا نحكيو، اللي هي bien sûr الجمهور. نعرفوا الناس الكل اللي الكره للجمهور. لهنا الجمهور اكيد عنده بلاصته في ال terrain، عنده ال vibe نتاعو، عنده l'impact نتاعو. كان تحكي لنا شنو علاقتك بالجمهور وشنو ياثر فيك psychologiquement، mentalement، et cetera. Bon، هو الحقيقة كما تعرفوا مش ديما تلقى جمهور في ماتشات نتاع بنات، surtout معناتها à l'extérieur كي نمشيو، معناتها فما بلايص ما تلقاش فيهم جمهور جمله، فما بلايص بالعكس تلقى عندهم déjà ال culture نتاع ال basket. عشان حكينا l'Étoile، CSS، تلقى ال gradins معبي، تلقى الناس الكل تزفر عليك وكل. donc لازمك tout simplement ما تسمعهمش، معناها on dirait ما همش موجودين اصلا. ولا فما حاجة اخرى زياده، ساعات نبدا نحسب فيهم انهم هما يشجعوا فيا، ما همش ضدي، معناها قاعدين يعيطوا معايا انا مش contre ي. donc بالعكس، قداش من ماتش تموتيفيني الحاجة ذيك وكل. mindset جوكوفيتش هذايا. جوكوفيتش يقولها الحكايه، يقول لك كيف يبدا جمهور، خاطر ما كانش par exemple محبوب برشا قدام فيدرير ونادال، يقول كي جمهور يبدا يعيط نحسبهم يشجعوا فينا. اي exactement. فما حاجة اخرى، par exemple مع l'équipe nationale كي نمشيو نلعبوا لبرا، وقتها معناتها بالحق تحس الجمهور اصلا ينجم ياثر حتى على l'arbitrage وكل. معناتها باش تتعامل مع جمهور، مع arbitrage، مع لعبه، مع جوارات، معناتها لازم كل حاجة في بلاصتها، وتحاول le maximum انك تميتريزي les réactions تاعك، انك ما تركزش معاهم، تكونسونتري على ال jeu نتاعك وكهو. معناها sinon كان مش تقعد معناتها les distractions هذوما باش يخليوك ولا شبيه قال لي هكا ولا شبيه عمل لي هكا، باش تضيع اللعبة جملة معناها. وهنا نحكيو على اهمية التحضير النفسي bien sûr، خاطر اكيد احنا داك نحكيو عليهم هذم بالحاجة بالحاجة بالحاجه، ينجم نراوهم حاجة simple ولا حاجة ماهيش صعيبة برشا من البعيد، لكن من الداخل كيف نلقاو الشيء هذا الكل condensé مع الوقت وال résultat وال match والعوامل الكل، باش يولي اكيد ثم pression، فما ضغط اللي يكونوا عاليين على الجوارات. وهنا نحكيو انه ال préparation mentale مهمة برشا. OK، احنا في تونس ما عندناش ليكيبات الكل فيهم des préparateurs mentaux، ولا même ما عندناش ايكيبات فيهم des préparateurs mentaux جملة ساعات. والشيء هذا ماذا بينا كان نحكيو فيه في حلقة من الحلقات، لكن يقعد، سامحني، تفضل، قولي قولي. مش ما عندناش، مش فما équipe ات ما فيهم، مش ما فماش جمله. معناها فما، انا نفكر توا معناتها pratiquement لعبه في سبعة équipe ات في parcours ي. عرضتني équipe بركة اللي فما وين فما préparateur mental وقتها في الزهره 2020 2021. وقتها جابوا préparateur mental وبالرسمي معناتها كانت الحكاية معناتها ناجحة على الاخر، وكان يجي يحضر حتى يعمل معناتها فما des séances كانوا في وسط الجمعة قبل الماتش وحتى في وسط الماتش، معناتها يبدا قاعد معانا الكل ويبدا هكا على تمار على حاجه، يبدا يقول لك اندرا شنو، معناتها يجيتي كيما نقولوا. انا personnellement عاوني برشا زيد، خاطر كنا نحكيو hors معناتها ال basket. وقتها نقرا prépa وكل، هو وقتها c'était un ingénieur وكل، donc يعرف شنو هي القراية اللي نقرا فيها وكل. وكانوا يجوني des périodes صعبة على الاخر في القراية وتاع يا ربي نمشي نترينا نقعد نقرا، صحابي الكل تقرا، و même temps صحابك يبداو يقولوا لك تو ولا بديت تريفز في ال matière الفلانيه، ça y est ما عادش تخلط وما زلتش تمشي ترينا، معناتها حاجات كي من هكا. donc كي توصل معناتها في وحاجات كي من هكايا ماكش تمشي لامك ولا ابوك تقول له راني ما نحس في روحي مانيش خالط وكل، معناتها باش يبدا يقول لك، ينجم يقول لك معناتها اي مثلا قص ولا ما تمشيش ترينا الجمعة ذي اقرا وكل، وانت تبدا تحب تعملهم زوز. donc كان هو بالحق وقتها يعاوني برشا معناها، ويلا راك نجم تعمل واقسم وقتك وزيد ساعة هكا واعمل هكا، معناتها حاجة مهمة على الاخر على الاخر. وانا نشوف انه كيما في كل équipe فما entraîneur ورئيس جمعية وكل، لازم تولي معناتها حاجة obligatoire انه يكون فما préparateur mental معناها. اكيد، بالنسبة لنا ال préparateur mental وال préparateur physique الحقيقة عباد مهمين برشا في الاطار الفني نتاع جمعية نتاع basket ولا نتاع اي sport. هنا والله البارح نحكي مع واحد صاحبي مشيت تفرج في match NBA، صاحبي تونسي لعب معايا، عنده فكرة على ال sport في تونس وكل. غزر لي قال لي افرس نرى في حاجة bizarre، حسبت قداش من انسان فما في staff، حسبهم القام 25. نذكروا اللي جمعية نتاع basket فيها 12 joueur، معناها فما اكثر عدد نتاع عباد في staff que كعدد joueur ات. وهنا يوريك اللي بالحق sport تطور ولينا حاجتنا beaucoup de profils في staff اللي كل واحد فيهم عنده ال rôle نتاعو، responsabilité نتاعو باش يعاونك في حاجه. هنا نحكي زاد على vidéo analyste، على برشا spécialités اللي نجم نلقاوهم موجودين في staff technique. وهنا حكيت لنا نعيمه على الجمعية اللي كانت فيها الزهرة اللي عجبت لهم préparateur mental à un moment. تحية الحقيقة للزهره، خاطر هذا الساعة مش غريب على جمعية عندها تاريخ في ال basket وتعرف مليح comment ça se passe في وسط terrain تاع basket. و et encore sûrement il y avait un effort supplémentaire من staff، من l'administration، باش خموا انه يجيبوا préparateur mental، الحاجة اللي ما تصيرش في الجمعيات الكل. vraiment معناها تحية ليهم، يعطيهم الصحه. وهي حكيت لنا نعيمه على l'impact نتاع ال préparateur هذاك. وتحية كيف كيف ل les coachs ولا les kinés اللي هما plus ou moins قاعدين يقوموا بالادوار نتاع ال préparateur physique وال préparateur mental في سير الايام. تلقى ساعات ال coach ينقص من خدمته اللي يحب يخدمها هو techniquement باش يعمل خدمة اخرى، خاطرها تقعد هذيك حاجة لازمه. وهذا من الصعوبات اللي نواجهوهم في ال sport ونحاولوا ديما باش نتفاداوهم معناها. وهنا نكمل معاك نعيمه في ال côté نتاع ال préparation mentale وكيفاش نتعاملوا مع les situations spéciales mentalement وكل شيء. نحكيو على les blessures اللي هما حاجة ما تنحاش من الكورة bien sûr، ولا حاجة évidente، وانت اكيد تعرف الحاجة هذه اللي malheureusement حرمتك من Coupe du monde في 3 contre 3. كان تحكي لنا على شنو هي ال blessure اللي عملتها، علاش ما مشيتش لل Coupe du monde، l'impact نتاع ال blessure هذيك sur le côté mental، وكيفاش تجاوزت من بعد الحكاية هذيك. باهي، انا ضربت في الجزائر في tournoi. احنا لعبنا deux tournois من الاول، واحد في حمامات Jeux de la plage، بعد لعبنا في الجزائر compétition ولا jeu championnat arabe. بعديك ال tournoi الثالث كان Nations League. هما compétition تصير على 6 ايام، كل نهار هو compétition à part معناها، ونهار à part كيما نقولوا stops مسمينهم، واللي كمل الاولاني في النهار هذاك يهز stop. انا ضربت في stop الرابع، ماتش نلعب وقتها finale نهارتها contre كينيا، وهي حطت لي ساقها joueur، donc عملت entorse grave في cheville، وكان عندي rupture totale في l'un des faisceaux du ligament antérieur، donc لطف عليك. عايشك، غاديك juste عملت. باللطف عليك نعيمه، واحنا متاكدين باش ترجع اقوى واحسن. ان شاء الله. غاديك juste عملت الراديو وكل، بعد في تونس كي روحت باش عرفت شنو هي معناتها ال blessure وكل، وما توقعتش اني باش نقعد الوقت هذاك الكل ما نلعبش. معناتها الحقيقة اول مرة تصير لي blessure كي من هكا، معناتها تاع repos مش نتاع 3 ايام ولا جمعه معناها. donc هو قال لي plâtre وانا قلت له ليه ما نعملش plâtre معناها ولي وما نقعدش 21 jours، وقال لي يحكي لي نتاع 2 mois ما تلعبش terrain كل شيء. معناتها بالحق من الاول ما نجمش نتقبلها الحكايه، اما à force معناتها قعدوا يحكيوا معايا معناتها عائلتي، صحابي اللي تعديو des expériences هكا ولا اخيب، معناتها les coachs وكل. انا قعدت معناتها بيني وبين روحي وكي حاجة كاتبه معناها وصارت، كنت نجم تصير في وقت اخر، معناتها نجم نقولوا اخيب في وسط pleine saison ولا في ما نعرفش شنو. كهو قعدت نتبع فيها. الحقيقة قعدت الجمعة الاولى كيما نقولوا هكا في الدار ومتأزمة شوية وكل، بعد قعدت حتى نحط اتيل ومع les béquilles وكل. يجوني اصحابي الولاد عمر وايوب، نسلم عليهم برشا، نمشي معاهم salle musculation، عانيوني معناها شويه، هاو دروج هاو جيب l'haltère هاو كل. قعدت نعمل musculation، ما قصيتش معناها، لاهي في روحي في حاجات في ال stage d'été نتاع القراية وكل. en même temps نتفرج برشا فيديوهات نتاع ال rehab وكل، باش بعد كيفاش معناتها نرجع وكل، وكيفاش نتفرج في عباد déjà رجعت معناها وعملت نفس ال blessure وكل و ça va معناها. بعديك بشوي بشوية تتلهي بروحك زيد، مش كل شيء عند ال kiné، ترنفورسي وحدك وكل، وبعد معناتها تقول هاي تعديت finalement. معناها ال coupe du monde bon معناها تقعد معناها حاجة تغيظ على الاخر، surtout عمناول ترشحنا معناتها وكل، وانت تكون معناتها مساهم في ال qualification هذيك وبعد ما تمشيش، تغيظ الحقيقة برشا معناها. اما كهو معناتها ماهيش كاتبه معناها، ان شاء الله في ان شاء الله الحكاية هذه تكون لك motivation باش تعاود تترشح مرة اخرى لل coupe du monde الجاية وتشارك. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. بالضبط عزيز، وخاصة معناها نحبوا هوني نعديو message les athlètes و les joueurs اللي معناتها les blessures ils font partie من ولا elles font partie من معناتها من الحياة الرياضي، ولا معناتها اي joueur، اي sportif راهو معرض للاصابات. donc le plus important انه لا قدر الله كي تعرض joueur الاصابه، هو الحضور الذهني، هو ديما ال confiance الفوق، ديما تحط تخدم على روحك، تعمل récupération باهيه، وخاصة تكون متاكد اللي انت باش ترجع ان شاء الله خير من قبل. وتصور نعيمه انت تنجم تكونفيرمي الكلام هذا بالتجربة نتاعك. و surtout récupération باهيه، خاطر برشا عباد تزرب ترجع معناها وكل. كنت نجم انا زاده نزرب معناها ونرجع ونقول ونربط ساقي كيما نقولوا ونمشي نلعب وكل، اما معناتها اقل حكاية ضربه خفيفة ولا ما نعرفش انا حتى في l'échauffement ولا حتى تمشي في الكيس ساقك تعاود تدور، نحكي مثلا في ال cas تاعي، c'est bon عاودت من الصفر. كل شهر ونص اللي ارتحتهم باش تعاودها من الصفر. معناتها ديما بالحق OK مهما الحاجة اللي باش تتحرم منها معناها ومهما ال tournoi، معناها ما تصورش فما حاجة اكثر من coupe du monde، معناتها مش تقول لي match demi-finale ولا match coupe ولا حاجه، اما مهما تكون الحاجة اعطي حق لبدنك معناها وريكوبيري كيما يلزم، باش بعديك كي ترجع ترجع 100%، ما تقعدش كل مرة تولي لك تتعاود لك الضربة ولا تقعد تقلق فيك معناها. وهنا نحكيو على دور staff médical زاد bien sûr، على خاطر une telle décision normalement ما تاخذهاش وحدك، معناها ماكش انت اللي باش تحكم باش تقول باش نرتاح شهر ولا شهر ونص ولا باش نحس روحي هكا ولا هكا. bien sûr انت الوحيد اللي تحس بدنك وتعرف بدنك فاش قاعد يحس، لكن زاد هنا نحكيو على ال rôle très important نتاع le médecin sportif، نتاع les kinés، نتاع ال rééducation، نتاع العباد اللي elle va décider plus ou moins في بلاصتك في الوقت هذاك، خاطر هي عندها une formation technique تخليها capable باش تعمل الحاجة هذيك خير منك، تخليها خاطر مثلا نحكيو ساعات نحكيو على ضربات كيما les ligaments croisés ولا كيما حاجات هكا. فما اليوم في l'Europe نراهم ساعات العباد بعد ligaments croisés يبدا ما ينجمش يمشي، يمشي لل kiné، il le force باش يعمل effort وباش يبدا يعمل في ال rééducation vraiment بعد نهارين 3 ايام من l'opération ساعات، ولا ما نعرفش بالضبط قداش ال période، ما عشتهاش الحقيقة الحكايه، اما نعرف اللي هي بعد période قصيرة على الاخر. وهنا نحكيو اللي ال joueur مالو الا انسان، باش يحاول ساعات بدنه يغلبه ياثر فيه. لهنا ال rôle نتاع staff اللي لازم يكون موجود، نداء الجمعيات باش يكونوا ديما فما طب و des kinés موجودين باش هما يعطيو les bons conseils للجوارات، باش نستحفظوا على صحة جواراتنا، باش هما كيف كيف يلقاو رواحهم من بعد ينجموا يرجعوا لل top niveau نتاعهم، مش اللي تصير له ضربة نخسروه جملة واحدة ما عادش نلقاوه. هنا bien sûr برشا infrastructures حاجتنا باش نلقاوها باش نوفروا bien sûr un sport meilleur. صحيت عزيز، وبالبلي عندي هوني معلومة بالحق حاب نقولها، راهو c'est très important انه تكون كل équipe فيها staff médical. انا عندي واحد صاحبي يلعب hand، حاسيلو عمل ligament croisé مسكين وكل شيء، الجمعية ما تلهتش بيه، معناها ما عطاتش importance لل blessure نتاعو. كي مشى يشخص في الاصابة صار تشخيص غلط للاصابه، مشى على حسابه الساعة للمستوصف وصار تشخيص غلط للاصابه، حط جبس شهر ولا قديش، ومن بعد رجع اول تنقيزه عاود طاح، والضربه هذيك قضات عليه وقضت له على carrière كبيرة كان ينجم يعملها. Donc c'est très important انه يكون فما staff médical. وبربي message للجمعيات، راهو جوارات les jeunes وحتى les seniors و les jeunes، معناها الزوز، راهو بالله كي تضرب joueur ما تطيشوش، راهو مسؤولية هذاك، راهو ولدكم، راهو لازم تقوموا معاه بالواجب الكل وما فماش لعب. راهو في حكايات les blessures كيما تشوفوا تشخيص غلط نتاع blessure ينجم يخلي carrière joueur توفى. Et surtout في les jeunes الياس، خاطر توا نحكيو، سامحني نعيمة، بربي juste remarque قبل ما ننساها، نحكيو اللي plus ou moins في ال seniors ديما نلقاو les équipes الكل presque عندهم staff médical، alors que في les jeunes راهو ساعات يصيروا حاجات اللي ما نراوهمش وما نفيقوش بهم، اللي vraiment يخسروا عباد ساعات في صحتهم ويخسروا جمعيات في des potentiels نتاع جوارات اللي كانوا نجموا يعملوا des carrières كبار. والشيء هذا bien sûr ما نحبوش نراوه، ماذا بينا لو كان يكون minimalisé. تفضل نعيمة، عندك كلمة. Juste حبيت نقول اللي زاد مش les parents الكل قادرين انهم يخلصوا معناتها على اولادهم كي تضرب ولا حاجه. عادي parent انت تضرب يقول لك باهي باش نداويك اما يزي وبطل وما نقعدش انا نصرف عليك وكذا. وانا معناتها صارت عليا اني تضربت وفي معناتها وكنت معناتها داويت على حسابي، que ce soit kiné ولا ما نعرفش انا اي حاجة معناها. OK les parents تاعي كانوا معايا وكل، اما غيري كان ينجم يتحط في situation خايبة وما يلقاش حتى منين يداوي ولا كيفاش يداوي ولا حتى OK كيما قلت لك يقول له باهي يداويه وكل، ما بعد يقعد يقول له ليه وبطل وش رابح منها وكل. Donc please تلهوا بجوارات بالرسمي. نعيمة، هوني ديما نعاودوا نذكروا اللي انت معناها تقرا في الانسات وتبارك الله عليك، معناها لعبه متالقه. شفنا معناها برشا حاجات ايجابية معناها من عند ال faculté نتاعك، خاصة من الادارة نتاع ال faculté نتاعك. شفنا كان فما تكريم لنعيمه عطية بعد تتويجها بكاس تونس وبلقب افضل لاعبه شابه في تونس. نعيمه، قداش كان الدعم هذاك مهم بالنسبة ليك؟ وشنو تحب تقول لهم الناس اللي وقفت معك ودزت معك حتى بالكلمة الباهيه؟ نحب نشكر برشا معناتها الإنسات، l'administration، surtout directeur monsieur سمير حمزه. بالرسمي معناتها حتى ولا يتبع، معناها يلقاني نلعب compétition ولا حاجة في page الإنسات تلقى l'actualité الكل، وقتاش نلعب، شنو لعبت، شنو ال performance اللي عملناها. حتى على ال site معناها تكتب انسات في الجوجل تدخل تلقى تصور نعيمه، معناها انت بالحق تحسها reconnaissance وهكا عبيد معناتها متشرفين بيك وكل. كي بعد ما هزينا ال coupe وقت عيط لي مسيو سمير في ال conseil scientifique وعطاني certif وعطاني PC زاد. Donc بالحق reconnaissance معناتها تخيلتهاش من عند ال fac، ما تخيلتهاش جملة معناها. و à part الحاجات هذوك معناتها ديما يسال عليك كي انت تستحق حاجه، مثلا absence ما نعرفش انا، عملنا ال championnat arabe par exemple جاتنا في وسط القراية وكل، معناتها يلقى لك les solutions، مش يقول لك لي و système école و absence éliminé وعادي في ال contrôle. معناها الحاجة ذي موجودة في les facultés الاخرين، معناها نعرف برشا صحابي في des facultés يبطلوا carrément معناتها sport خاطر يغيب مرتين يتيح éliminé، معناها ما فيهاش. انا الحقيقة قاعدة نلقى في برشا تفاهم، حتى بروفيت نتاعي ولاو يتبعوا، يسالوا، يجيو معناتها يحلوا les liens يتفرجوا زاد في les matchs وكل. Donc بالحق نحييهم برشا ونشكرهم برشا. وعلاش ليه معناتها مش les universités الكل، بما انه احنا ما عندناش تقرا مثلا صباح وترينا العشية كيما في l'université برا وكل، ما عندناش كل وقت انت تحاول تخلقه. Au moins كي ما عندناش الاستراتيجية هذيك، au moins تفهموا معناتها les étudiants تاعنا واللي هما يحبوا يعملوا des activités اخرين، que ce soit basket ولا مش sport اصلا، معناها حاجات اخرين، نعرفش، théâtre، dessin، حاجه، معناتها نحاولوا نتفهموهم ونعطيهم. الوقت معناها ونسهلوا لهم انهم يعملوا حاجة اخرى، مش بالعكس نحصروهم ونسكروا عليهم. والله يعطيه الصحة بالحق، تحية ليه المدير نتاع الإنسات. بالحق في الوقت اللي احنا نعيشوا فيه تو صعيب ياسر انه تلقى انسان يتفهم، انسان يشجع معناها les étudiants اللي عنده باش يواصلوا في الحلم نتاعهم، باش يواصلوا في الغرام نتاعهم، اللي ربما الفرصة هذه ما توفرش للناس الكل معناها، خاصة هوني نحكيو على برشا جوارات اللي معناها grâce والا à cause de الوقت نتاع القراية ال chargé برشا، peut-être يتزامن وقت الامتحانات مع ماتشوات ولا مع الالتزامات الرياضيه، الشيء هذاك اللي ما يكونش فيه تفهم عادة من برشا مديرين. يقول لك معناها كان ما سهلة برشا كيما انت كنت تحكي، يقول لك ما تحبش تجي تعدي تيح contrôle ولا éliminé ولا اللي هو. donc هوني لازمنا نحلوا débat في الموضوع هذا. نتصور il est temps باش نخلقوا فرص les jeunes joueurs، les jeunes athlètes، باش ينجموا يوفقوا بين زوز حاجات. وعزيز، نتصور انت تحطيت في situation هكايا، وكان تحكي لنا على التجربة نتاعك اللي peut-être ما كانتش تجربه ايجابية على عكس نعيمه. اي، تحطيت في تجربه تشبه لها شوية الحقيقه، مش كيف كيف برشا. ما كنتش في انسات. انسات اللي هي مدرسه مهندسين تعمل un parcours نتاع 5 سنين successifs. اني مشيت ال parcours classique نتاع l'école préparatoire اللي باش تعمل فيها عامين مرحلة تحضيرية باش تعدي فيهم بعد ال concours، اللي هما هذوك ما يمشيو ب un système نتاع école، système اللي les absences فيه محسوبين، système اللي اصعب شويه، اللي فيه برشا charge نتاع خدمة نتاع قرايه. ال système هذاك صعيب شوية الحقيقه، وما كانش عندنا ال possibilité انه نشوفوا شكون باش يعاونك ولا شكون باش يمشي باش يقول لك اذا ما تمشيش تقرا ما يصيرش الوقت هذا ولا شيء. معناها كانت اصعب les procédures. والحقيقة هنا نعاود نوجه تحية للمدير نتاع الانسات، وفرد وقت لازم نقولوا انه il est pas obligé باش يعمل الحاجة هذه. donc هذا بالنسبة لسي سمير c'était اجتهاد من عنده هو. donc اي عبد ما يعملش l'effort supplémentaire هذا كيف كيف ما نجموش نلوموا عليه. لهنا زيد كيف كيف نجمو نحكيو على le système نتاع القراية في تونس، surtout في l'université، كيفاش نجمو نلقاو فيه حلول باش الرياضيين ولا العباد اللي عندهم des talents ولا عندهم حوايج اخرين à part القراية ينجموا يعملوا حوايج اخرين. ولهنا حاجتنا به برشا débat هذا، وحاجتنا برشا باش نحكيو فيه الموضوع، على خاطر قاعدين نقارنوا بدول اخرى شنو قاعد يصير فيهم، surtout نحكيو على ال modèle américain اللي ي propose des bourses les joueurs talentueux اللي باش يلعبوا في les sports، في الواحد في les équipes تاع les universités، يعطيهم des bourses ويوفر لهم un modèle نتاع قرايه bien précis، فيه وقت القراية اقل charge، وفيه معناها وقت مخصص لل entraînement اللي هو نجم يكون حتى noté في وقت من الاوقات. معناها فما tout un système مبني وراه هكا الانسان هذاك الرياضي هذاك. ورينا حتى des sportifs توانسة استنفعوا منهم الحوايج هذوما، كيما ايوب حفناوي، كيما اسامة ملولي اللي مشاو les universités américaines هما وغيرهم من الرياضيين التوانسة اللي استنفعوا بالحوايج هذوما. نقولوا je pense اللي il est temps باش l'université في تونس تتطور، توصل للمرحلة هذه، ويخلي يكون عندنا في تونس علاش لا طبيب وكوارجي، علاش لا tennisman يكون في الوقت ingénieur، علاش لا ما نعرفش اي حاجه، ما علاش لا، علاش الشاب هذاك ما ينجمش يستحفظ على الحلمتين نتاعو في الوقت، خاصة انه ال carrière sportive نعرف الناس الكل اللي ماهيش طويلة برشا généralement. كل حد وقتاش ينجم carrière نتاعو توفى، كل حد شو نجم يصير في ال carrière نتاعو، ماهوش obligé من بعد باش يكمل في عالم ال sport، باش يولي entraîneur ولا باش يولي préparateur ولا اي حاجة في ال domaine نتاع ال sport. ينجم يكون عنده حلمه اخرى ولا عنده vision اخرى، كيما تولي نراو معناها نعيمه اللي فرد وقت نجم تكون sportive عندها ال carrière نتاعها موجودة على روحها، وفرد وقت لازم تكون ingénieur en informatique ولا في اي spécialité تحب عليها هي. وهنا نخليو الحرية للعباد ونشجعوهم زادا باش يبراتيكيو ال sport وكل شيء. نتصور وقيت باش نحكيو فيه الموضوع هذا à grande échelle الحقيقه. كلامك معقول ياسر عزيز، واحنا déjà معناها كي حكينا في ال off، parmi اكثر الحاجات اللي حابين نركزوا عليها هي السبل اللي تنجم تخليك توفق بين القراية وال sport، ونتصور نعيمه من اكثر العباد اللي تنجم تشارك معنا التجربة نتاعها. ونعيمه هوني نحب. نسالك سؤال ماهوش يمكن ما ينقص حتى شيء من ال mérite نتاع نعيمه، ولكن نعيمه هل تشوف كان ما جاش فما تفاهم من عند الادارة نتاع الانسات، هل تشوف انه نعيمه كانت قادرة انها توفق بين القراية وال sport سامحني، وهل انه تشوف انه الوقت معناها l'emploi نتاع القراية اللي قاعدين نعيشوا فيه، que ce soit في ال lycée ولا في les facultés، يعاون les athlètes في الحقيقة انهم ينجموا يوفقوا بين الحاجتين ولا؟ هو الحقيقة أنا بديت ساعة في ال collège lycée، l'emploi généralement يكون معناتها تكمل القراية 6، في ال cas تاعي أنا نوصل للدار 6:30، معناتها كيما كنا في les jeunes نترينيو في وقت الفطور، معناتها c'est déjà ماكش نجم تترينا. Donc انا لقيت solution، غيري كي نجم ما يلقايش solution هذيك. ديما نخمم مش خاطر انا لقيت solution اني نترينا مع الاولاد، وكانوا الاولاد يترينيو في الوقت الفلاني، واللي هما بالزهر الاولاد اللي في عمري، وقعدنا معناتها في كل عام نترينيو في نفس الوقت وكل. غيري كي نجم ما يلقايش solution هذيك. في ال fac الوقت كيما ال fac نتاعنا système école، فما des universités اخرين تدخل ما تدخلش normal، اما كي تبدا مربوط ب absence وكل شيء، l'emploi باش يقلق معناها اكيد. مثلا انا سنة puisque نترينا بعيد شوية معناها على وين نسكن، عملي كنت نجم نعمل musculation الصباح و basket العشيه، تو ما عادش نجم معناها. Donc شنو وليت نعمل؟ ال solution اللي لقيتها اني نربطهم ببعضهم، معناتها نترينا نقولوا احنا 4 5:15، 5:30 musculation، بعدها طول نونشيني basket معناها، وبعديك نروح فرد مره، اللي هي حاجة تعب اكثر، و surtout في ال basket معناتها ال musculation تلقاك معناتها باش تبدا بها وكل، في ال basket تلقى روحك اللي تعب شوية كل. اما مع انا بالنسبة لي لازم معناتها ترينا musculation، مش خاطرك تعمل basket كهو تقتصر معناتها. والحاجة هذه زاد point اخر نجمو نحكيو عليه، انه les équipes معناتها نقولوا احنا نحكي على البنات du moins، 90% من les équipes البنات ما يعطيوش اهمية لل musculation وال renforcement كل شيء. Donc تلقى les joueurs يترينيو معناتها juste basket وكل، وهذايا point نجمو نحكيو فيه معناها à part. نرجعوا لحكاية l'emploi du temps، نحاول ناجوستي معناتها الحاجات اللي باش نعملهم selon l'emploi اللي عندي. معناتها في الاخر je m'adapte، نكمل 5:30، نكمل ماضي ساعتين، نحاول نلقى solution معناها. ساعات حتى في l'ENPI معناتها العام الاولاني نقرا في des amphis، نجم ما ندخلش مع l'amphi نتاعي، ندخل مع amphi اخر. معناتها تحاول مش تقول c'est bon نقرا ما نجمش نترينا، مانيش نمشي نترينا اليوم كهو في الحكايه. معناتها تحاول تتاقلم وتلقى انت solution، خاطر مش حتى حد يجي يمدهالك. وزيد فما دور كبير اكيد معناتها لل fac وكل، انه مش ياسر chargé l'emploi نتاعنا، وانه متفاهمين، وفما حاجات نقراهم des cours في des amphis وكل، معناتها نجم ما تمشيش وتنجم تلقى accès زاد المعلومه، بعد ال profs يبعثولك وكل. Donc شوية منا معناتها ال rôle نتاعك انك انت تحاول تلقى solution زاده، وماذا بيك يكون l'entourage نتاعك والحاجات اللي صايرين لك يكون معناتها حاجات تعاونك، مش تزيد تعطلك يعني، خاطر انت بطبيعتك تحاول تلقى des solutions، كان تزيد تلقى برشا حاجات تزيد تعطلك لين تولي تبخل، لين تولي عادي تبطل. ونعرف برشا اصحابي معناها يبطلوا carrément معناها. صحيح، كلامك 100% مقنع، خاصة معناها من ال côté وال message اللي نحبوا نوصلوه زاد، ساعات باش تكون معناها فما des difficultés في باش تعرضك في طريقك، كيما كنت انت تحكي emploi ما يعاونش انه l'athlète يواصل في ال sport، ولكن معناها كما قلت انت لازمك تخلق، اذا كان ما فماش الفرصة تخلقها انت، تمشي ترينا كما قلت انت في ال camp تاعك مع الاولاد، في les cours اللي في l'amphi، تنجم يكون عندك accès للمعلومة معناها من بعد، حتى اذا كان ما تحضرش présentiel. كيف كيف الاساتذة يكونوا متعاونين، ساعات هما بيدهم يحرصوا باش انت توصل لك المعلومة كي بداو يعرفوا l'activité اللي تعمل فيها برا من ال faculté. ان شاء الله يجي نهار ونلقاو فيهم حلول هذوما، à part الحلول اللي قاعدين نلقاو فيهم اللي هما supplémentaires كما قلنا. وهنا نداء ما نعرفش لاي عبد ينجم يكون عنده سلطة ولا عنده pouvoir في الحكاية هذه. عندنا عباد اللي نجموا يكونسلتيوهم، ينجموا يحكيوا معاهم على الحوايج هذوما، عباد عاشت le modèle هذاك نتاع قرايه وكوره. اليوم ما نعرفش اذا كان انسان يحب يعمل réforme في وقت القراية في واحدة من les universités ولا في système universitaire في تونس، فمش علاش ما يعيطوش الانسان كما نعيمه ولا البرشا les exemples الاخرين اللي قراو وعملوا des sports في الوقت، باش يحكيو في الشيء هذايا، يشوفوا المطالب نتاع les sportifs، كيفاش لازم نعملوا معاهم، شنو هما les solutions نجموا نلقاوهم باش هكا نجموا نقدموا. خاطر اذا كانش نقعدوا نقتصروا على les efforts supplémentaires، باش تقعد ديما exception، وال exception يقعد ديما حاجة ماهيش généralisée وما تشجعش وماهيش عند العباد الكل كيف كيف. واحنا نحاولوا ديما نمشيو بمنطلق انه العباد الكل تكون عندها une égalité de chances، باش نخلقوا le plus de sportifs possible، باش نخلقوا le plus de chances possible للعباد الكل. صحيح عزيز، وهوني ما نعرفش كان انت ونعيمه تتفقوا معايا، نتصور انه ال système تاع lycée fédéral ولا lycée sportif كان lycée sportif، سامحني، كان معناها مهم في العمر هذاك انه تلم les athlètes مع بعضهم. وكنت حكيت فيه موضوع مع ياسين في الحلقة الاولى، انه كي يكونوا معناها des athlètes في environnement 100% رياضي، نجموا يكون عندهم وقت انهم يقراو وفرد وقت يكون عندهم وقت انه يترينيو. نجموا مثلا يكون style نتاع جامعه كبيرة ولا campus اللي تلم معناها برشا اختصاصات. مثلا ناعمة تقرا في l'informatique، فما اختصاص informatique، فما اختصاص فلسفه، فما اختصاص اللي هو اللي وانا athlète معناها ينجم يمشي يقرا الحاجة اللي يحبها وينجم فرد وقت تعطيه الفرصة انه يلعب، توفر له un emploi du temps معناتها بالقياسات كما نقولوا، خلي ما يسالش بالقياسات les athlètes de haut niveau يكون عندهم accès للقرايه وتوفر لهم وقت بال sport باش يزيدوا يديفلوبيو ويحسنوا. معناها اليوم كي نشوفوا ايوب الحفناوي، ايوب الحفناوي راهو les performances نتاعو ما شاء الله عليه معناتها تطورت بشكل كبير ياسر كي طلع لامريكا، خاطر لقى عباد مختصة اللي هي بيه. ما ينحيش ال mérite نتاع جبران، تحية ليه كان يسمعنا، ومعناتها والخدمة اللي تخدمت قبل. mais زاد كي يكون عندك معناها عباد entourés بيك اللي هما مختصين في ال sport باش يعاونوك، اكيد باش تحسن ال performance نتاعك ك athlète، وفرد وقت زاد ما يحرمكش من انك تواصل في القرايه. donc تصور هذه تنجم تكون solution باهيه تعاون les athlètes انهم يوفقوا بين زوج حاجات. هوني الياس نحكيو شوية على l'école fédérale اللي هي موجودة في و lycée sportif en général، اللي هو موجود في تونس وموجودة في برشا des sports collectifs و individuels، اللي هي تعطي chance les sportifs باش يلعبوا ويقراو في lycée avec un emploi du temps اللي هو aménagé وكل شيء. لكن المشكل في الحاجة هذه، واللي هو اللي خلى des profils كيفي ولا كيف نعيمه تحرموا منها، هو انه الحاجة هذه متوفرة à condition انك تقرا في filière نتاع sport، معناها باش تعدي من بعد bac sport مش bac maths. اللي هو ال bac sport في تونس malheureusement il est un peu limité، على خاطر ما يهزكش لبرشا des spécialités. نعيمة، كما كنا حكينا على ال carrière نتاعك، que ce soit ال carrière الرياضية والا الدراسية، كما نعاودوا نذكروا نجاحك في التوفيق بين الرياضة والدراسة في نفس الوقت، كونك طالبة في الإنسات وكونك لاعبة basket متميزة، حاجة معناها ماهيش سهلة برشا. واليوم معناها برشا شباب يتبعوا فينا في Deep Sport Talk، ونحبوا ديما نجيبوا لهم les exemples الباهيين وعباد ينجموا ياخذوهم قدوة كيف ما نعيمة. نعيمة، كان فما message تحب توصله للرياضيين الشباب اللي يحبوا يوفقوا بين الدراسة والرياضة في نفس الوقت، شنو تنجم تقول لهم؟ بأول حاجة الساعة نحب نقول أي واحد عنده أي حلمة، que ce soit كانت sport ولا حاجة أخرى وبعيدة على القراية، معناها إنه يعملها، وحتى كان ما نجحش فيها au moins يكون حاول معناها. و tant que انت تحب الحاجة هذيك بالحق معناها، وهذيك هي ال passion تاعك، هذيك الحاجة اللي تبدا فرحان كي انت تعمل فيها، راك باش تنجح في وقت قصير، في وقت طويل. تنجم تخسر اعوام ما نعرفش انا في ولا ال processus يكون اطول انك توصل للحاجة اللي تحب عليها، اما راك finalement باش تخلط معناها. اهم حاجة انك بالرسمي تخدم، معناتها ما تقولش من بعد يا ليتني عملت هكا ولا شبيني ما عملتش هكا الحاجة هذيك. هذا اخدم à fond، ديما اعطي à fond، ديما اللي تنجم تعطيه اعطيه. حاجة اخرى هي ال consistency، معناها مش اليوم نخدم ولا نترينا وكل شيء، ولا السنة نقرا والعام الجاي ليه ما نقراش، نركز على ال basket ولا على ال sport، والعام اللي بعده ما consistency. حاول القى l'équilibre نتاعك مهما كانت situation، مهما كانت. مهما كان challenge اللي انت فيه، مهما كان عامل القراية هذاك باك ولا ماهوش bac، l'équipe اللي تلعب فيها تلعب على titre ولا ماكش قاعد تلعب على titre، après tout انت حاول ديما en compétition مع روحك، ديما niveau اللي انا فيه ما نطيحش عليه اما نزيد فوقه. حاجة اخرى، لازم تكون discipliné زيد. هو كي انت صغير par exemple باش تلقى امك ولا بوك يقول لك اقرا واعمل وكل، اما بعد معناتها في عمر معين معناتها انت باش تكون responsabilité نتاعك انت، معناها مش حتى حد يجي يقول لك لا اعمل هكا، لا اعمل هكا. بالعكس، تلقى العباد اللي تقول لك راك ما تنجمش وصعيب عليك وما تعملش وكل. انت باش تكون تتحدى في روحك وتتحدى في العباد هذوكم، au même temps قاعد تثبت معناتها par exemple les parents نتاعك ولا l'entourage نتاعك اللي راني اي نجم نعملهم الزوز الحاجات هذوما، راني نجم نكون ناجح في الحاجة هذه وفي الحاجة هذيا. معناتها مش خاطر انت تقرا وما نجمتش تعملها يعني انا مانيش باش نجم نعملها، ولا مش خاطر انا نعرف شكون عمل وفشل وبطل وكل، معناتها انا راهو باش لي هكاك وفك عليه وما نجربش. انا نشوف اللي بالحق لازم نجرب اي حاجة في الدنيا هذيا. معناتها انت حلمت بها نهار ولا خممت فيها نهار، قلت زعما نجم، مادام وصلت خممت فيها معناتها راك نجم تعملها. حاول، معناتها après tout ماكش باش تخسر حتى شيء، وعمرك لك تخسر حتى expérience دخلت فيها وفشلت فيها، لعبت في équipe وامورك ما مشيتش، ولا خرجت لبرا par exemple ال expérience وتعديت خايبة ولا حاجه، انت ما خسرتش، انت تعلمت expérience، انت عرفت عباد جدد، عملت network جديد، تعلمت منها هذيك باش الغلطة ما تعاودهاش من بعديك في مرة اخرى. صحيح انا توا معناتها plus ou moins موفقة بيناتهم وكل، اما يجوني des moments اني قاعدة نفشل في حاجات، انه ما نعرفش انا نجرب حاجة وما تمشيش، ولا نعرفش اي فازة معناها ندخل في club وما تمشيش كيما انا نحب ولا حاجه، عادي على الاخر، معناها نقول شبيني دخلت، ولا نقول سايب عليا معناتها ما عادش ندخل في club ات ولا حاجه. بالعكس، معناتها انا ال expérience اللي تعلمت منها وليت نعرف شنو لازمني نعمل في المرات الجايين، عرفت روحي اكثر، شنو لازمني نصلح، شنو لازمني نزيد، كل شيء. والحاجات هذيك تخليك انك تقدم في حياتك، que ce soit في القرايه، que ce soit في ال basket، que ce soit في تعاملاتك مع العباد، كيفاش زاده تولي ما تسمعش برشا معناتها العباد وما تخليوهمش ي influencer وك. surtout انا اصحابي par exemple فما معناتها فما عدد محترم نتاع اي هاك توا تقرا ومن بعد كي تولي تخدم ماكش نجم ترينا به. انا نقول لهم كي نولي نخدم تو نولي نلقى حل وقت، علاش انا نخمم فيها من تو الحكايه؟ وكي انت نهار اخر، كي يجي النهار الاخر تو انا وقتها je m'adapte ولقيت حل، لقيت، ما لقيتش ما لقيتش، معناها سهلة برشا. يا اخي انا كي كنت في ال lycée كنت نتخيل انا باش نجي نقرا في ال INSAT وباش نسكن في البلاصة الفلانية وحدي وباش نترينا في l'équipe الفلانيه، لا، اما كي تحطيت فيها situation لقيت لها حل. معناها يعني ديما انا نقول ما تحاولش تسطر حياتك، معناها لازم نعمل هكا ونعمل هكا ونعمل هكا، وكان ما عملتش هكا وهكا راهو c'est bon. خليها معناتها بالحق خليها step by step. معناها انت تو كي تسالني تقول لي 10 سنين قدام، نحب نعمل برشا حاجات او ما نجمش نعرف روحي 10 سنين قدام وين باش نكون بالضبط ولا شنو باش نكون نعمل بالضبط. ولا انا نحب نعمل برشا حاجات وباش نجربهم بقدرة ربي الكل. معناها والحاجة معناتها ال expérience اللي ممكن تشدني اكثر. وزيد حاجة اخرى، انا ما نحبش الروتين، معناها ما نحبش نشد حاجة ونقعد نعمل فيها حياتي كامله. يعني تلقاني نجرب في برشا حاجات، و 3 سنين نعمل في حاجة ذي، 4 سنين نعمل في حاجة اخرى وهكيكا معناها. اما بالحق اهم حاجة هي نشوفهم ثلاثه، اهم ثلاثة كلمات هو work و consistency و discipline. كلام كله des ondes positives، كله نصائح قيمة للشباب. وكما هوني نحكي وزاد على مفهوم النجاح اللي يختلف ما بين انسان وانسان، كل واحد عنده وجهه الراي نتاعو، كل واحد كيفاش يقيم النجاح من ال perspective نتاعو. اليوم بالنسبة لنعيمه، كونها لاعبه وطالبه متميزه، هل بدلت الحاجة هذه طريقه النظر نتاعك لمفهوم الحياة والنجاح؟ او معناتها في كلام اخر، كنت نجم تقول لنا على مفهوم النجاح عند نعيمه؟ انا نشوف اللي انا في تحدي، خليني نقول، مع روحي ومع معناتها وقدام l'entourage نتاعي، اللي ماهيش حاجة كلاسيك، انك ماهوش normal انك تكون تترينا وتكون athlète و étudiant فرد وقت. ال normal انك تكون athlète والا تكون étudiant، معناتها انت تكون هكا exception، ولازم زاد عليك pression انك لازمك تنجح، لازمك باش ما يلوموكش من بعد يقولك شبيك عملت هكاك، ولا تستاهل قلنا لك ما تعملش هكاك، ولا معناتها فما ال pression هذيك. بالنسبة لي انا نجاح اني نكون كي حبيت حاجة عملتها وعطيتها effort ي الكل، que ce soit نجحت فيها ولا ما نجحتش فيها. بلغتنا احنا معناتها نجحت، معناتها. معناتها عطات résultat باهي وكل شيء. معناتها تنجم انت تكون فشلت فيها، اما réellement ربحت منها expérience وعاونتك في حاجة من بعدها. par exemple تنجم تكون، نحكي في ال cas متاعي انا، عمرت في scholarship وما مشيتش. اي نقعد نخزر علاش ما مشيتش، شنو هي الحاجة اللي ما تعديتش، مدري شنو. مش نقعد نقول اي معناتها علاش عمرت انا من اصله، ولا معناتها انا ما زهرتليش. ولا اي ولا ما زهرتليش ولا حكاية معناها. وتعاود معناتها، والحاجة لازمك تكبش معناها. كان انت تحب الحاجة هذيك عاود، tant que عندك الفرصة انك باش تعاود ولا باش تزيد تخدم عليها الحاجة هذيك، معناتها vas-y. انا معناتها اكثر حاجة معناتها هي satisfaction personnelle. tant que انا فرحانه، tant que انا مرتاحة ونحب في الحاجة اللي قاعدة نعمل فيها، ما يهمنيش كيفاش العباد الاخرين يخموا est-ce que انا ناجحة ولا مانيش ناجحه. نجم نكون انا ال vision اللي نخزر بها للدنيا ولا الحاجات اللي نعمل فيهم عند عبد اخر حاجات غالطين وما يجيوش وكل. معناها انا بالنسبة لي انا، tant que انا قاعدة نعمل حاجة اللي نحب فيها وانا نشوف روحي معناتها اني قاعدة ننجح، حتى لو كان انا قاعدة نتعدى بمراحل نتاع فشل معناها. بالضبط نعيمة، وكلامك معناها يدل انه معناتها مفهوم النجاح عندك انت هو كال self satisfaction، انك تكون راضية وفرحانه بالحاجة اللي تعمل فيها، خاصة regardless للاراء نتاع بعض الناس اللي خاطر كيما انت كنت تحكي، برشا ناس باش تجي تقول لك لا وش بيك تلعب في ال basket وكان مشيت عملت حاجة اخرى وغير. معناتها برشا ناس ماهيش باش تفهم ال importance والاهميه نتاع ال self satisfaction بينك وبين نفسك. نعيمه، تويكاش تعديو الفقرة اخرى البودكاست هذايا اللي هي باش تكون ال Q&A. نمشيو فاصل صغير ونرجع. نمروا لل Q&A. نعيمة، poste 1 ولا poste 2؟ poste 1. block shot ولا 3 point؟ 3 point. MVP والا participation في ال Jeux Olympiques؟ JO. NBA ولا EuroLeague نعيمة؟ EuroLeague. buzzer beater و game winner والا ankle breaker؟ صعيب شوية. كاسحة هذه، زوزة، ماذا بيك الزوز. مع بعضهم، ankle breaker وراها buzzer beater. وتخرج scène ankle breaker و buzzer beater. جوردن 96. vraiment. نتعداو تويك الأسئلة أخرى متعلقة بال NBA واختياراتك الشخصية. Top 5 NBA players. ستيفان كوري، كيفن دورانت، أنتيتوكومبو، لوكا، كوبي، وال GOAT يبقى جوردن. وليبرون ما عندوش بلاصة في للأسف. ال top 5 نتاعك ليبرون؟ مسكين، ظلمته يا نعيمة، ليبرون مسكين. top 10 quand même، les chiffres نتاعو ما ينجموش يبعدوه على top 10. انا بالنسبة لي ما يعجبنيش، سبحان الله، ما يتعديش، ما يتعدليش ليبرون. كل واحد كيف. اي كل حد و les choix نتاعو. ليبرون الثاني عندي انا في التاريخ، امور stats، les stats ما يكذبوش. يلا تعديهم من ال NBA لتونس. باهي، top 5: عبيدة poste 1، مرناوي. تحية لعمر، تحية المرناوي. مكرم برمضان. تحية لمكرم اللي على فكرة لبس المريول نتاع مكرم اللي عطى هديهولي بعد ال finale عمناول. تحية ليه مكرم، ان شاء الله يكون معنا في حلقة اخرى. مراد المبروك ورضوان سليمان. عدينا السؤال الاخر نعيمه، شكون اكثر لعبه تتفاهم معاها في ال terrain؟ ان شاء الله ما نعملوا لكش مشاكل، اكيد عندك برشا جوارات. اكيد، هو puisque انا كل عام presque نلعب في équipe، معناها لعبه مع برشا جوارات، اما نجم نقول اكثر جواره معناتها نفهموا بعضنا وكل عبير جديدي في l'équipe nationale 3 3. واضح وممتاز. باش تعديو تويكا لاخر فقره اللي هي ال closing، puisque ال podcast معناها الهدف نتاعو الاول هو انه نوصلوا رسائل ايجابية ونبعثوا الامل في الرياضيين الشبان. حاب نخلي عزيز ياخذ الكلمة في ال partie هذه، خاطر كان ديما حريص على انه نخرجوا des messages positifs من كل بودكاست نعملوه، وانه les invités اللي يجيونا معناها تكون فما success story اللي تكون ملهمة معناها les jeunes joueurs و les jeunes sportifs في تونس. ميرسي على l'assist الياس، vraiment نتاع ريال كسح l'assist نتاعك. نعيمة، انت اليوم عندك 22 سنة كهو، مازلت صغيرة تبارك الله، مازلت قدامك carrière ان شاء الله مزيانة برشا. باش نحاول نفوت شوية ال carrière نتاعك ونمشي l'étape اللي هي ال post-carrière، اللي هي في تونس malheureusement ما نخموش فيها برشا، quel que soit في ال basket ولا حتى في les sports الاخرين. نحب نعرف est-ce que بعد ما تكمل ان شاء الله ال carrière sportive نتاعك، ان شاء الله بعد برشا وقت، عندكش فكرة ولا un plan على ال post-carrière sportive نتاعك، شنو تحب تعمل فيها؟ نتصور انا الحقيقة ما نشوفش روحي pour le moment، ما نشوفش روحي اني باش نكون coach ولا باش نريني ولا حاجه، اما نتصور نجم نقعد في ال basket من منطلق اخر. ولهنا فما coach اسلام هدار اللي هو عامل قصر هلال Junior Tigers، اللي هي académie للتلامذة معناها U11 ظهر لي U10 صغار حتى اصغر ظهر لي même في مدارس معناها، ويحاول معناتها يخلق ال culture نتاع ال basket ويشجع فيهم في عمر صغير على الاخر انهم يلعبوا basket وكل شيء gratuit، ويعملهم des camps وكل. donc نتصور روحي نكون نعاون من ال côté هذايا، اما مش ك entraîneur ولا حاجة هكا. واضح. تحية للاسلام وتحية ل l'effort اللي عمل فيه. الحقيقة ماهيش pub، على خاطر اللي عمل فيه اسلام c'est du travail volontaire. اسلام عامل هو un projet وين يحاول يغرم العباد في جهة اللي قصر هلال، اللي بدات تولي فيها une culture تاع basket تحفونه، يغرم في الشباب غادي بال basket à travers un effort personnel منه هو، من des coachs jeunes معاه كيف كيف. وان شاء الله نتمنى له كيف كيف هو التوفيق في الحاجة اللي يحب يعملها. نعيمه، نخلي لك كلمة الختام، شو تحب تقول؟ نحب نشكر العباد الكل اللي قاعدة تشجع فيا، تدعم فيا، que ce soit من بعيد ولا من قريب، بكلمة، ب des actions، بكل شيء. نحب نقول زيادة للعباد الكل اللي حياتنا بالرسمي ياسر قصيرة معناها، donc ما نحاولوش نليميتيو رواحنا، معناتها be the exception. معناتها علاش ليه؟ علاش تكون stéréotype ولا تكون كيما العبد هذاك، ولا تشوف العبد هذاك لازم يكون كيفه ولا حاجه؟ كون انت ال version تاعك، كون انت version جديده، كون حاجة ما صارتش معناها. خلي اي عبد في حاجة spéciale ظهرها الحاجة هذيك، القى شنو ال don اللي عندك، développer روحك، développer skills نتاعك. راهو مش اي عبد يتخلق به في حاجه، ولا لازم تكون déjà عندك skill في حاجة معينه. راك تنجم بالخدمه، بال discipline، بكل شيء، تكون حاجة تخزلها بعيدة عليك مش normal تولي انت باهي فيها على الاخر. معناتها ما تخليش روحك limité الحاجات تعرف تعملهم اكا، تقول انا نعرف نعمل حاجات هذوما، c'est bon، نجم نخدم ونجيب salaire وكل شيء وكهو. بالعكس، معناتها ديما حاول développer روحك، حاول challenger روحك، فوت les limites نتاعك، جرب حاجات عمرك ما جربتهم. بالحق انا الراي الحياة هي aventure معناها. حاول dominer في ال domaine نتاعك، que ce soit ingénieur ولا joueur ولا ما نعرفش انا اي حاجه، حاول dominer، حاول بدل حاجة في معناتها زيد حاجة للدنيا، زيد حاجة للعبيد، كون خلي impact معناها في الدنيا، مو juste. هكا de passage، هاني جيت وعشت معكم في الدنيا وكهو معناها، وكنت هكا كلاسيك معناها كل. انا ديما معناتها نحب العباد، حتى صحابي وكل، نحب ديما نسمع مثلا عليهم، هذاك عمل كذا، هذاك عمل كذا، حتى معناتها تكون حتى كي انت تشوفهم حاجات معناتها هكا صغار وكل، اما l'impact نتاعهم ينجم يكون كبير. حاجة اخرى زاده، لازم بالحق العباد تعاون بعضها معناها، خاطر انا تو par exemple في ال fac كي جيت وكل لقيت عباد قيدتني وعباد وراتني وقالت لي هكا وهكا وكل. انا بعد تو معناتها انا في ال fac كي يجيو عباد يسالوني وكل نعاونهم. في ال basket كيف كيف، معناتها نحاولوا مش نخبيو، ما نوصلش نقول نخبيو على بعضنا، اما نسهلوا ثنية على بعضنا. انت تعديت ب expérience خايبه، ما يسالش، احكي، قول راني انا جربت كذا ولا وصار لي كذا، باش غيرك ما يعاودش يغلط نفس الغلطة ولا يعيش نفس l'expérience الخايبة هذيك. يعني اهم حاجة هي ال partage، يعني لازمنا نبارتاجيو مع بعضنا الحاجات الباهيه والحاجات الخايبه، اللي هي الحقيقة انا في l'entourage نتاعي معناتها توا معناتها ولات معناتها موجودة برشا، وتسال معناتها اي سؤال presque تلقى عليه اجابه وكل. اما قبل معناها collège، lycée، فما برشا حاجات ما كنتش نسمع بهم، ما كنتش نعرفهم، des opportunités، des scholarships الكل اللي ما كنتش نسمع بهم اصلا، بالرغم برشا عباد عملوهم. انت كي تعمل حاجة باهيه ما يسالش، قول راني عملت حاجة باهيه، راني مشيت للبلاصه الفلانيه، راهو فما كذا. معناتها بارتاجيو مع بعضكم والناس الكل تعاون بعضها كهو معناها، هذا شنو حبيت نقول. magnifique، magnifique. الياس، شو تحب تزيدنا؟ même si هي elle a tout dit الحقيقه. والله نعيمة قالت كل شيء الحقيقة. معناتها كان الحقيقة كانت حلقة ياسر spontanée بالحق. كان نحكي لكم قداش مرة شدنا الضحك ونعاودوا نصور وكل شيء. كانت حلقة ياسر spontanée، حتى كنا محضرين سكريبت خليناها على جنب، وكانت الأمور بالحق ياسر spontanée. نعيمة سهلت علينا الحلقة، وبالحق ça fait plaisir انه نشوفوا des athlètes يوفقوا بين ال sport والقرايه. نعيمه، merci beaucoup بالحق، وان شاء الله تكون معناها حكايتك ملهمة les jeunes joueurs و les jeunes sportifs. خليو لك انت يا عزيز كلمة الختام الاخرى ونسكروا الحلقة ان شاء الله. ميرسي لكم الزوز، ميرسي على ال moment تحفون اللي عديناه. ان شاء الله تخرج épisode باهي، ان شاء الله تعجب العباد الكل، ان شاء الله تعمل impact، ان شاء الله les débats اللي حليناهم يوصلوا للعباد اللي فيزيناهم فيهم، quel que soit مسؤولين، quel que soit كيف حكينا على les réformes ولا كيف حكينا على ال programme تاع القراية ولا كيف حكينا على quelques pratiques اللي يصيروا في ال sport. ان شاء الله كيف كيف les jeunes joueurs و joueuses زاده اللي يتفرجوا فينا يراو le projet نعيمه ويستنفعوا منه، ياخذوا منه عبره ويعملوا منه قدوة باهيه يستنفعوا منه. ان شاء الله نراو برشا نعيمات في القريب العاجل في تونس، وكهو كهو. وبربي نحب نختم بحاجة صغيرة، اللي هي الناس اللي قاعدة تسمع فينا، بالحق راهو ça fait plaisir انه نشوفوا des commentaires باهين، وراهو هذا الكل مصلحتكم، ونحبوا معناها نعملوا impact في Deep Sport Talk. donc ما تنساوش تعملوا subscribe على اليوتيوب، انستغرام، فيسبوك موجودين. وراهو نحاولوا انا وعزيز معناها بحكم نخدموا parallèle، mais قاعدين نحاولوا ونعملوا في effort باش ان شاء الله نوصلوا نعملوا معناها ان شاء الله حلقة كل جمعه، حلقة كل جمعتين، وان شاء الله معناها ديما المنفعة تكون موجوده. ويعطيكم الصحة على ال support نتاعكم. نعيمه وعزيز، مرة اخرى merci beaucoup.